ده الليست اوهمت بس هي كانت موافقه وكله موافقه تمام. على اعتبار ان هو مسلم زيها، ففي ديانتها ما تسمحش الجواز للمسيحي. لو كانت تعرف ان هو مسيحي ما كانتش تتجوز. فبعد 16 سنه اغتصاب وانت قابلتها قلت لها، فهي دلوقتي بالنسبه لها مجني عليها في جريمه اغتصاب بالتدليس. يعني بس ده انا محمد نجيب، محامي متخصص في القانون الجنائي. حلقه جديده من البودكاسترز، وعايزكم توطوا النور شويه وتعملوا اجواء كده، اجواء الرعب، لان حلقتنا النهارده مميزه جدا وبنتكلم فيها عن القانون الجنائي، اللي هو قتل واختلاس وتزوير واغتصاب وحاجات كده. اتفضل يا سفاح. لو ناوي تعمل حاجة كده ولا كده، لايك وشير وسبسكرايب على الحلقة دي الأول واسمعها، عشان إيه ممكن تودي نفسك في 60 داهية. استاذ محمد نجيب، ازيك؟ عامل ايه؟ كله زي الفل. معلش احنا كنا بندي بس السسبنس الاولاني ده عشان أنا دلوقتي الناس كانت اكيد معليه الصوت عشان احنا كنا موطين وفجاه ضربنا في ودانهم. اخبارك ايه؟ كله زي الفل. محامي جنائي مظبوط. خطر يعني. يا لا بالعكس، بحاول اقلل الخطر. عايز اقول لك انت جاي لنا في وقت لذيذ جدا، لان احنا فجاه بقى في موضه في مصر، موضتين لما تيجي حتى المسلسلات وكده. دايما المسلسلات بتبين ايه اللي بيحصل في الثقافه بتاعتنا دلوقتي. عندك المسلسلات اللي هي مليانه محامين زي سوتس ومفترق طرق والحاجات دي كلها شغاله، وعندك المسلسلات التانية اللي هو زي رقم سري اللي انا بصوره دلوقتي، وزي بين السطور والحاجات اللي هو بيحصل فيها جريمه وبيبتدي الحل فيها. فده بنعرف منه ايه؟ ان الناس مهتمه جدا بفكره المحاميين والقضاه وال بس كريم عندي مشكلة. عنده رأي عن المحامين، فأنا هرجع لورا. خلي بالك كان في النيابة. ها؟ لا أنا نيابة حبايبي. ما هو برضه يعني هو كان محامي وبعد كده في النيابة رجع محامي. فنقي كلامك، خش يا كيمو. بص أنا عندي مشكلة كبيرة جدا مع المحامين. بتهيألي مش عارف كان هل هو في النظام اللي المحامين يعني أنا النهاردة لما بعين محامي حلو، شفت خاف ازاي؟ السؤال اصلا كلمتين خلاه ربع ساعه. انا النهارده عينت محامي. حلو. المحامي المفروض ان هو بيدافع عني، مظبوط، بس في نفس الوقت المحامي لما القضيه بتطول وتكبر بيعمل فلوس اكتر. ايه بقى؟ طب انا ازاي اثق ان المحامي ده بيحاميني؟ بيحاميلي. يا لهوي يا كريم، قولوا لي اتعلمها تتعمل ازاي دي. لا خليني خش يلا. فهو ده انا وصلت لي بطريقه غير مباشره. لا اقولها لك انا يعني البجح، انا البجح يقول لك المحامين يعني ازاي المحامي بجد ان هو بيشتغل للشخص وهو اصلا مكسبه في انك مكسبه في ان انت تفضل معاه والموضوع يكبر. ازاي؟ فبالتالي السمعه بتاعت المحاميين سواء من الافلام او من اللي احنا بنسمعهم الحقيقه ان دايما في ايه؟ ايوه نصبات، دايما مش عايزك تمشي عشان يفضل يعمل فلوس وهكذا. وعندهم تلاوع سمعه سيئه، اللي هو ايه ده انت محامي؟ لا خلي بالك كده. طيب خليني اقول لك بقى، دافع بقى ترافع يا معلم. المشكله انا قاعد بقى لحد اخر حلقه بكلموني بقى. مشكله ابدا مش في المحامي، عشان نبقى يعني على وتيره وتيره واحده. المشكله من عليه. لا انا هحكي لك كمان، يعني انا همشي معاك في نفس كل اللي انت بتقوله. حلو. قلت لك المنطق الجنرال، المبدا العام، وبعد كده بقى تعالى نتكلم في المشاكل الصغيره اللي بتظهر. انت النهارده جاي لي كمحامي صح؟ في قضيه، هل انا دوري مرتبط بمده القضيه؟ يعني انت لو جيت لي النهارده وانت قاعد معايا في 5 دقايق حلتها لك، لقيت لك مخرج والقضيه خلصت، انت اول حاجه هتقولها ايه؟ محامي عقر، او انت ما عملتش حاجه. ده اللي انا هقوله. او ما عملتش حاجه. لا بالعكس، الموضوع انا هطلع بسيط. والله يسلم عليك واديك بوستين. لا انا بقى من الواقع العملي هقول لك، الناس هتقول لك ما لحقتش. يا باشا خدت منك قد ايه؟ ده انت بقالك 2-3 شغال، الموضوع ما طول. فطولها قاصد يعني؟ لا قصدك ايه؟ ان انت لو حلتها بسرعه وفي وقت قليل الناس بتظلم ان انت ما عملتش حاجه. ده حقيقي، مع ان انت ممكن تبقى جامد قوي لدرجه ان فممكن الشخص اوقات يوجه المحامي ان هو يحسسه ان الموضوع كبير. بس خليني اقول لك بقى، بعيد عن الكلام ده كله، ده ما بيحصلش. يعني انا بحكي لك، انا النهارده حد جاي لي عنده قضيه، انا من اول يوم قضيتك دي اتعابي فيها كذا، خلصت النهارده بقى، خلصت بعد سنه، خلصت بعد 20 سنه. ما هو في عوامل كتير، يعني مش انا بس اللي بحدد القضيه دي ماشيه ازاي، صح؟ يعني لكن انا دوري ان انا بفحصها وبشوف
ايه اللي ممكن يؤيد وضعك ويحسنه، ودفاعك شكله عامل ازاي، وبعرضه. ماشي. في جهه تانية بتحقق، النيابه العامه شغاله ليها م. دورها، ووكيل النيابه ليه فكر، ليه اتجاه، عايز القضيه دي تشكل فيها مثلا لو في قضايا التزاوير او في قضايا الاختلاسات، عايز يلجأ لخبير فني. مم. فالخبير الفني ده هياخد وقت تمام. على ما يخلص شغله، لان انت كتر يعني العدد التقاضي في مصر ما احكيلكش يعني. لا تمام، عارفين، وتؤجل وتعمل قبل حتى في المرحله التمهيديه التحقيق الابتدائي في النيابه، النهارده في ابحاث التزييف والتزوير كام قضيه كل يوم الناس بتطعن بالتزوير، والساده الخبراء بيقعدوا يفحصوا قد ايه، كام قضيه، حجم كبير. ففي عامل للوقت كده كده موجود. اكيد. ف... فده مش بايدي ان انا اتدخل فيه. مم. فقضيتك الاتجاه عاده للمحامي، انا عايز اخلصك بدري، خلي بالك انا عايز اخلص منك يعني انا عايز مش اخلص منك بالمعنى السيء، بس عايز اخلص لك قضيتك، لان انا ببقى عايشها معاك. انا باخد كل ظروف حياتك، انا محاميك والدكتور النفسي بتاعك، و... وبستحمل تليفونات الصبح وبالليل علشان احسسك او اعيش معاك همومك حتى الشخصيه، اللي المفروض انا دخلي انا دوري مهني. مظبوط. فقلقك وتوترك ده مش عندي، بس هو في الاخر عندي. انا عايز اخلص، عايز قضيتي تخلص وباحسن ما يمكن، اللي يحافظ فيها على سمعتي اولا كمحامي، مم. والحافظ فيها على حياتك، لان احنا بنتعامل في جزئيه بتمس الحريات يعني. حلو قوي الحته دي، بس انا هقطعك معلش انا اسف. آه. بمناسبه السمعه وكده، انت فكرتني بحاجه لذيذه قوي. انت وبتقول انا بعيش مع ال انت بتسميه ايه بقى، متهم؟ مش شرط يبقى متهم، الموكل. صح؟ الموكل. تعيش مع الموكل، بتبقى الدكتور النفساني بتاعه، بتعيش حياته، بتخش في ظروفه. هو دايما في قاتل ومقتول، صح. صح؟ ففي واحد مظلوم وفي في واحد ظالم. ظالم، بس ده له محامي وده له محامي. والمحامي التاني بتاع الظالم معظم الوقت بيبقى عارف ان هو ظالم، ماشي. صح؟ مش حقيقي. بضعا من الوقت احنا في محامين بتقبل قضايا هم عارفين ان اللي حصل ده، ان الراجل ده غلطان. مم. ما تقوليش لا، اكيد بص انا بتحصل. الموضوع ده اصله يعني عايز تقلع الجاكيت؟ لا والله بستفزني شويه. احنا حاطينك على الكرسي بقى. لا لان المشكله ان الناس كلها بتتكلم على المحامين في الجزئيه دي. يعني المحامي ده اخر واحد في التسلسل الكامل، انك النهارده سيادتي وسيادتك وسيادتك كبني ادمين طبيعيين رحنا صوتنا على دستور مصر بيمنح لكل واحد فينا الحق في التمثيل، صح؟ حلو. فانت وافقت، ما حطيتش استثناءات، آه. ما قلتش بس لو قاتل ما تجيبلوش محامي، صح؟ انا بكلمك المعنى عام. ثانيا محامي يابا. محامي فشخ في ايه ده؟ لا جابها لنا من الدستور. ثانيا القضيه دي لو القاضي حكم فيها بالبراءه، انت هتلوم على المحامي برضه. يعني لو انت من طرف المجني عليه وتم تبرئه الجاني، عمرك ما هتبص المحكمه ولا تقرا سبب الحكم ولا تشوف هو وصل لنتيجته ازاي، مش هتبص على الاسباب. ماشي. فالمحامي اللي بيلبسها، تمام. هو كده كده اللي بيلبسها. نحاول بس نفكر كده في جزئيه يعني قبل ما نلوم على المحامي. حضرتك ما تعرفش حاجه عن القضايا بالذات اللي بقت دلوقتي راي عام، وبقى اي حاجه دلوقتي سوشيال ميديا وهكذا، تلاقي كل حاجه في كل حته، كل الناس عارفه في الاغلب سايد واحد او رؤيه طرف المجني عليه، الترند واللي فايرال يعني من الاخر. واوقات كتير بيبقى المحامي اصلا بتاع المتهم في الحالات دي بيقول له اوعى تطلع ترد، دخلش نفسك، انت قضيتك في المحكمه، مالكش دعوه انك تخش على الردود على هذه مهاترات. مش مهاترات، الناس حقها. ماشي. والناس من حقها ان هي تفهم ايه اللي بيحصل. وقضيه انت نفسك بتتفرج على اي برنامج، في قضيه شغاله دلوقتي بتحس ان هي ممكن تحصل لك، عايز اشوف نتيجتها ايه، هتحصل لي ايه، صح؟ صح. فالقضايا دي انا مش هعرف ارد عليها، لان انا لو رديت هسيء لوضعي او لموقفي في المحكمه، فهقول للراجل المتهم فيها ما تجيش جنبها، ابعد عن الردود. ف بس انت بتحكم على الراي الواحد ده اللي انت شفته، والناس اوقات بتحاكم اعلاميا من غير ما يكونوا مرتكبين الفعل، بس هم الناس، انت سمعت راي واحد بس وبنيت عليه اتجاهك، ولكن الورق اللي جوه الورق انت ما تعرفوش،
وانا حتى محامي قاعد في بيتي ما اعرفوش، لان انا مش متولي الدفاع عنه. اللي يعرفه هو محاميه ومحامي الطرف الثاني والقاضي اللي هيفصل ما بينهم. انا بتهيألي هو بس سؤاله يعني هل، وصححني لو انا غلطان، يعني هو بيتكلم في حته ان ازاي او هل فعلا في محامين ممكن يقبلوا قضيه وهو عارف ان الراجل ده غلطان. بص انا هقيس على نفسي، مش هتكلم على حد تاني عشان يعني ايه يبقى الموضوع موجه مباشره ليه. لطفي عبود معرفش هتفهموا الإفيه ده ولا لا. لا ده مش عارفه، لا. ده شخصيه في مسلسل برضه محامي، وما بيقبلش بقى غير الحاجه اللي هو مقتنع بيها 120% وحاجات كده. كل واحد عنده مقياس. م. يعني انت ممكن تبقى شايف وضع او في نص في القانون بيجرم شيء نظامي للدوله. الدوله شايفه ان ممنوع ان انت تتعامل في النقد الاجنبي، ممنوع. لكن انا كمحامي لو جالي واحد بيتعامل في النقد الاجنبي هقبله، لان انا بالنسبه لي انا فاهم هو جاي منين. يعني فاهم الراجل بيتعامل لان هو هيخسر راس ماله، لان مفيش مجال تاني غير ان هو يقدر يعمل كده. والقاضي على فكره اللي بيحكم بيبقى عارف. هو النص في التجريم في الجزئيه دي كلام على التجار بقى اللي هو مهنتهم هم التجار. لكن اي واحد صاحب شركه بيستورد في فتره معينه كان مضطر ان هو يدور على بدائل، زي ما الدوله كانت اعلنت ان هي كانت مضطره في اوقات ان هي تدور على بدائل. فانا بالنسبه لي ادافع عن واحد زي ده، ادافع عنه هو مرتكب جرم، مرتكب جرم، بس الجرم في معيار انا هو مش جرم. ممكن يجي لي واحد في قضيه اغتصاب وعارف ان هو اللي عملها والورق بيقول ان هو عملها، استحاله هدافع عنه. ده مبدا خاص بي انا. لكن هل ده معناه ان هو يحرم من ان يبقى له محامي؟ طيب هجيبها لك من ناحيه تانية برضه. مين قال ان الكل اللي عمل اجراءات عشان يثبت عليه دليل جابها بطريقه مشروعه؟ ايه تاني؟ بمعنى النهارده قضيه في ضابط عمل تحريات وفي مجني عليه راح ادلى باقواله وقال انا حصل 1 2 3 4 وبنت عليها قصه، وفي دليل مادي اتحط في الورق بيثبت ان الراجل ده عمل حاجه، وعلى اساسه القضيه رايحه في اتجاه الادانه. هل كل الاجراءات اللي اتعملت دي كانت سليمه ولا غير سليمه؟ بمعنى التقرير ده لما تقدم فيه ورق عشان يوصل للنتيجه دي، الورق ده مظبوط وسليم وبيوضح الحقيقه، ولا الورق ده فيه شيء من الزور، كلام مش مظبوط يعني مضروب. التحريات دي اللي هي ضابط عملها ده رايه الخاص، هو بيحاول يستند للظروف اللي حوالين يوصل لنتيجه. هل النتيجه دي 100% سليمه؟ مش دايما. فانت النهارده حاسبته على حاجات هو ممكن يكونش هو اللي عملها، ولو هو اللي عملها الطريقه اللي انت اثبتها عليه مش صح. ما هو الاصل في الاخر هو قانون زي قانون الاجراءات الجنائيه اللي ده بيحمي الحريات. دوره ان هو ينظم ازاي عشان اطلع دليل في قضيه الدليل ده يبقى مظبوط. مش اي حد يقدم اي حاجه على اساسها خلاص، ان الحساب في الاخر عند الرحمن مش عندنا. يعني ربنا اللي بيحاسب طبعا. بس الحته دي بالذات انا برضو يعني كل معرفتي بالمحاماه هي من الافلام والمسلسلات. حلو. وده نسبه كبيره جدا من العالم، مش شعب مصر بس. يعني احنا دايما بنجيب الا لو انت اتلطيت في حاجه بقى فانت دخلت وذاكرت وكده. في حاجات برضو في القضاء بتبقى ان انت لو جبت الدليل ده بالطريقه المعينه انا مش هقبله مثلا. صح. ده بالنسبه لك يعتبر خاطئ ولا صحيح؟ لا طبعا عايز اقول ايه؟ ان الاجراء عشان يبقى يتخذ بيه لازم يبقى سليم. لو فسد هو في سليم الطريق يا باشا، هو حصل النتيجه، بس هو جابه بطريقه مش صح. لا انا فاهم منك العكس، قصدك ان هو جابه بطريقه مش صح ما يعتدش بيه. وانا مع كده. ليه بقى؟ يعني جابه ما هو حصل. ما هو انا قلت لك في الاخر ندي اكزامبل. ادي اكزامبل. رحت انا صورت حد بيعمل حاجه في فيديو مثلا. حلو. وانا رحت بطريقه نطيت السور، عملت يعني دخلت حته مش بتاعتي او عملت حاجه انا قانونيا غلط، بس جبت فيديو دليل ان ده قتل ده. اجي اوديه يقول لك لا مش هناخده لان انت جايبه بطريقه خاطئه. حلو. اللي هو انت ارتكبت جريمه اصلا عشان توصل للدليل مثلا، فالدليل ده اصبح مش مشروع. بس هي مش جريمه، عادي انا نطيت سور. لا انا باخده كمثال. يعني مثلا انت ممنوع تسجل المحادثات الخاصه الا باستثناءات محكمه النقض قالت في حالات معينه، لو في حد
متعمد يزعجك وبيكلمك يشتمك، سجلت المحادثه عشان تعرف ده مين من حقك. بس انا في التسجيل بقى الخاطئ ده انا سمعنا كل الدلائل اللي تدل على 1 2 3. خلاص، ما هو انت بتحاسبني بطريقه اصلا مش مشروع. يعني بمعنى لو كل حاجه هتمشي ان احنا عشان نوصل للنتيجه اللي جوه النفس، جوه البني ادم اللي ما بينه وما بين ربنا، دي حاجه ما بينه وبين ربنا. لكن عشان اوصل لها اروح اعذبه واكهربه واقول له طلع المعلومه وبعد كده تقول ما هو المعلومه سليمه، استحاله. سليم. لا مش سليم، انت زعتها بجريمه اصلا. بس ماشي. لو هتحاسب حد انت هتبطل الاجراء ده، ولا هتحاسب اللي انتزعها بالطريقه دي. انا فاهم لما انت إيه بتقولها رأيك في في حاجه الحوار ده؟ والله انا عمال اسمعكم انتوا الاثنين. يعني انا فاهم ان هي في حالات هتبقى زي ما انت بتقول، لو واحد مثلا راح عذب حد عشان ياخد منه المعلومه مثلا. ايوه. لا يا باشا، انت لو سجلت له اصلا. لا انا بقول له انا فاهم مش لما حد عذب. ياخدها للاكستريم قوي كده يعني. لا، ما هو في حالات زي التسجيل اللي قلت لك. ما هو التسجيل اوقات المحكمه بتقول ان حتى وان كان الفعل ده في طبيعته ممنوع، يعني ما ينفعش اصلا تسجل، بس لو هتثبت جريمه يعني سجل. ممكن يعني. في حالات لو انت مثلا النهارده انا كل شويه واحد يكلمني في التليفون يروح شاتم وقافل السجن، شاتم وقافل السجن. لا بس ماشي، ده التبرير ان انا سجلت له. لكن حصل حاله اغتصاب، تمام، وانا عارف ان الراجل ده عمل كده وهو اعرفه، فرحت قعدت معاه وقمت فاتح الموبايل وعامل ريكورد يا باشا، وقعدت اسرسله في الكلام لحد ما قال دي ايه. والله بص، المفروض لو انت خدتها بالطريقه دي ما تعديش بيها. بس هقول لك على حاجه، هقول لك على طريقه تانية. وانت اصل انت هو انا ممكن النهارده على فكره الاقرار المتهم نفسه، انا ارتكبت فعل غلط ورحت اتسالت في الاسم قلت ده حصل، ورحت النيابه وقلت ده حصل. ده كل ده كلام لا يعتد بيه الا لو تمسكت ان انا لحد ما وقفت قدام القاضي بتاعي اللي هيحاكمني فضلت بقول ان هو ده اللي حصل. افرض مثلا انا بشيلها عن حد تاني، يعني في حالات انت واحد سجل لي فانا قلت له يا عم ده انا اللي عملتها، بس انا لما قلت انا اللي عملتها قلت عشان اشيلها عن الوالد الله يرحمه او حد من قرايبي، انا مش عايزه هو اللي يشيلها. فالتسجيل ملوش قيمه. بص، هو ما انا بقولك هي الحته اللي انا معاك فيها، ان انت لو فتحت الباب ان ممكن اي حد يعمل اي حاجه عشان يوصل في الاخر للدليل، الدنيا هتبوظ الدنيا هتبوظ بقى. تلاقي بقى فاهم الناس عامله في باتمان في الشارع وحاجات كده. في حاجات لازم يبقى في قواعد كده شويه، بس في اعتبارات اولى. مفهوم. فانا فاهم شويه. انت حريتك انت لو قستها على نفسك، حريتك انت وحريتك الشخصيه وخصوصيتك اهم من اي حاجه تانية. ده الاساس. وبعد كده بقى ان احنا نخرج كاستثناء عن ده عشان نثبت حاجه، ده الاستثناء مش هل الأساس. في نوع قواضي معين بتبقى اصعب دايما قواضي ان انت تثبتها على حد؟ ايه يعني دايما في بص، قواضي جرائم بتبقى الادله بتاعتها بتبقى صعبه قوي، او بتبقى صعبه في في جرائم الآخر حاجه عامه أياً يعني كان. هو ماشي. في نوع معين جرائم هتك العرض مثلا صعبه جدا. فعلا. انا عندي سؤال في ده. هاتك العرض ده اللي هو زي الاغتصاب. لا، ده حاجه اقل درجه من الاغتصاب. حلو. اللي هو تعديت على منطقه خاصه في حرمه سيده بنت. هو ده سؤالي بقى. هو ده سؤالي، ايه الفرق ما بين الاغتصاب والتحرش وهتك العرض؟ بص، خليني افرق لك ما بين الثلاثه بصوره مبسطه. الاغتصاب ده لازم يبقى، هي مش تتقال غير بالطريقه دي، هي لازم يبقى فيه علاج كامل، فول انتركورس. يكون قلت ايه بالعربي؟ علاج. علاج. اصلا ما اقدرش اقولها يعني باللغه العاميه اللي هي فول انتركورس معناها كده بالعربي. الكلمه الثانيه هتبقى صعبه تتقال يعني. ده لازم يبقى موجود عشان يبقى تعتبر الجريمه دي اغتصاب. اي حاجه قبل كده تعتبرها هتك عرض. اوكي. انك هتك عرض انثى او سيده. تحرش بقى في تحرش قولي ولفظي، المعاكسات اللي في الشارع دي من ضمنها. بس اللمس ده هتك عرض. هتك عرض ده ان انت دخلت المساحه الخاصه بتاعتها الشخصيه فيما يعتبر اللي هي مواطن العفه، الاماكن اللي ما ينفعش تمسكها. يعني انت لو سلمت على واحده بالايد ما هتكتش عرضها. بس لو دخلت في منطقه تانية فدي اصعب حاجات تتثبت، لان هي ممكن تحصل في اسانسير مثلا ما فيهوش كاميرا، فبقى اصبح ممكن بيقولوا ان كلامها بتبلع عليه عليه ممكن مش عارف ايه. كلامها قصاد كلام. ودلوقتي الناس بقت بتاخد فيديوهات
يعني بقوا يشجعوا بعض البنات مثلا بالذات، بقوا يشجعوا بعض ان هو خدي فيديو لما حد مثلا يعمل حاجه. هل ده فعلا المحاكم او كده بياخدوا تاخد بيه؟ بيه يعني لو انت تعديت على حد. بس انت المشكله برضو في حالات نهايه العرض هتصور امتى؟ لا هو بيتكلم غالبا على واحده في في الشارع، في النقل اللي هو العربيات اللي بتنقلك من مكان للتاني، فبيبقى هو قاعد بيعمل حاجه قدام او بيتكلم او بيعمل فبتوميه مصوره. طبعا. وفي مواقف تانية كتير تاخد فعلا بيه. في الشارع، التحرش الطبيعي اللي في الشارع مثلا. بص انت اي من حقك ان انت تسجل اي حاجه في مكان عام، ده الحق العام الاصل. يعني انا دلوقتي ماشي في الشارع، حاجه بتحصل على مرأى ومسمع الجميع، فمش هتفرق، ما تعدتش على خصوصيتك، انت بتعملها في الشارع اصلا. لكن المشكله في الاماكن الخاصه. يعني لو احنا قاعدين هنا احنا التلاته وحد بيسجل لي من غير ما نعرف، غلط. ماشي. لكن لو انا على علم خلاص مفيش مشكله. فساعتها عشان كده بس لو انا دلوقتي بحفظ حقي في حاله ان انا قاعد جوه عربيه او في حد قدامي بيتعدى عليا في الشارع وعايز اثبتها بالتصوير من حق. وهي العربيه دي تعتبر ايه، مكان خاص ولا عام؟ لا انت في الشارع، انت ده راكب مكان العربيه في عام. الشارع. طب نرجع للاغتصاب وهتك العرض والتحرش، ايه فرق العقوبات ما بينهم وقضاياهم بتبقى عامله ازاي؟ لا اللي هي انت عندك الجنايات فيما يتعلق بهتك العرض والاغتصاب، وفي الاثنين في الجنايات. الجنايات. اوكي. والتحرش جنحه. جنحه. والعقوبه بتاعت الناحيه دي بتتعمل في السجن، وهنا الحبس. يعني في الاخر هي عقوبه مقيده للحريه للي عملها، بس على اختلاف بقى الفعل. يعني هنوصفها دي ولا نوصفها دي ولا نوصفها على دي، نقف على الفعل. اوكي. والاغتصاب بقى ممكن يوصل لكام سنه؟ لان في قضايا كتير حصلت في الوقت اللي فات وحصل تحرش او هتك اغتصاب عرض بيصل وكده. للمؤبد. وفي ناس قصدي طلعت بدري والدنيا قامت، تبقى بقى القضايا الرأي العام دي اللي هي تبقى الناس متابعاها. انا يعني فاهم انت تقصد ايه بالظبط، بس خليني اقول لك ان في قضايا كتير انا قلت لك دي جرائم اصلا اثباتها وقت. يعني بمعنى الوقت عامل الزمن فيه مهم جدا. فانا النهارده لو ما عنديش تسجيلات وما عنديش حاجه ممكن اقدر احفظها لمده طويله، هثبتها ازاي؟ يعني عاده قضايا الاغتصاب بنلجا للطب الشرعي، دكاتره اساتذه فاهمين شغلهم، يعرفوا ياخدوا العينات اللازمه، وياخدوا عينات من تقليم الاظافر، وياخدوا عينات من الجسم ومن الراجل، ويطبقوا ويوصلوا لنا لنتيجه علميه بحته بتقول ده حصل ولا ما حصل. اوكي. طب لو عديت فتره من الزمن مش تعرف تاخد العينات دي، طبعا. مظبوط. فما فيش قضيه. طب افرض ده ادى الى ان كان في انجاب، ايه اللي بيحصل؟ الانجاب ده هنثبته بعلاقه يعني بالتحاليل، وهنثبت ان ده الاب بس مين قال بقى ان العلاقه دي كانت عن اكراه؟ يعني مين قال ان هو اغتصاب اصلا ما كانش برضاه؟ دي قصه تانية خالص بقى. فهي ملهاش دعوه بالجريمه، اثبات النسب هيثبت، بس اقدر احدد اغتصاب ولا لا؟ بقول لك عامل وقت مهم جدا. طب ودي ازاي ممكن حد اصلا يثبتها غير لو فعلا زي ما انت بتقول الوقت عدى عليه؟ ما هو عاده هو المشكله دايما ان تاثير الجرائم دي على الست مختلف. يعني الست نفسها مش شرط رد فعلها يكون واحد. بمعنى لو بتتعرض لصدمه زي دي مش شرط ان انت تبقى قادر على انك تروح تبلغ في لحظتها. واوقات لما تروح تبلغ ما تحكيش الواقع اللي حصل مظبوط، ان هي النهارده في حاله ذهنيه معينه، صدمه بتسقط تقريبا معظم الحاجات. فبالتالي اللي بيحقق معاها والنيابه العامه مثلا ايام لما كنت يعني في النيابه، كان دايما بيديك دورات انك ازاي تتعامل مع حاله زي دي، ويفهمك هي حالتها الذهنيه في الوقت ده مش شرط ما تبقى يعني مفهوم، ما تفتكرهاش ان هي بتكذب فتهاجمها. يعني ما انت دلوقتي قضيه اتهام مش سهل طبعا. فانت لو ما فيش فاهم هي معديه بظروف شكلها عامل ازاي وحاله ذهنيه عامله ازاي، وممكن اصلا ما تبقاش فاكره 3/4 الحدث، مش هتقدر تتعامل معاها. وهنا ممكن ياخدوا بحكم او براي دكتور نفساني مثلا. طب بيتاخد بيه في المحاكم طبعا. وانت بص هي النيابه عاده في الحالات اللي زي دي متفهمه جدا، ومتفهمه حتى كمان اللي ممكن تكون عانته الست على ما وصلت للنيابه. يعني في الشارع في حالات الهتك العرض، واحده وقفت في الشارع ورد فعل الناس طب عدي الموضوع مش مشكله حصل خير، وصولا الى الاسم ان هي بتتسال ايه الحادثه دي حصلت ليه، وتبتدي اسئله هي بتاخدها ان انت بتحاول تشكك في اقوالها. هي اصلا معرضه لحادث صعب جدا، كمان هتقابل من الناس تشكيك، وبعد كده تلجا للنيابه
فالنيابه عارفه هي عدت بايه، فبتبتدي تتعامل معاها من هذا المنطلق. طب افرض احنا اثبتنا ان هو كان اغتصاب وكان فيه انجاب، ايه اللي بيحصل؟ القضايا دي معظمها بتبقى شائك، يعني قضايا الاغتصاب اللي ناتج عنها نسب واطفال، انت عاده حتى المحامي او وكيل نيابه وهو بيبص في القضيه دي، هو عينه بتبقى دايما غير على واقعة الاغتصاب، على الاثر بتاع الطفل. انت مسكت قضيه اغتصاب قبل كده؟ مسكت قضيه اغتصاب قبل كده، بس من ايام لك فرحان كده. ايام فتره النيابه. ياما ايام مسكت. نيابه مش كمحامي. في المحاماه لا، يعني في انا عندي المحاماه سؤال، هو اشتغلت. النيابه ليه دايما ولا قبل ما نروح في دي الاغتصاب بقى شخصه كشخصه، ليه ممكن واحد ياخد 5 سنين وواحد ياخد 8 مثلا؟ ده تقدير المحكمه بيبقى بناء على ايه يعني؟ بناء على الظروف وبناء على تقدير القاضي الموضوعي، هو شايف الواقعة في صورتها تحتمل ايه. يعني انت عامة في القانون بيدي دايما للقاضي مساحة ان هو يحدد مثلا دي عقوبتها السجن، فهو معاه من 3 ل 10 سنين وممكن يخفف وينزل درجة. فهو بيشوف على حسب هو القاضي تقديره للواقعة شكلها عامل ازاي. طب أوكي. انت في القضايا اللي انت مسكتها بتاعت الاغتصاب، في قضيه معينه مثلا فاكرها لحد النهارده ان انت يعني كانت فيها قصه؟ بص، في قضية عمري ما انساها متعلقة بالموضوع ده، وهي مش اغتصاب عن طريق العنف الدارج. هي الواقعة كانت ان كان في بلاغ جه في النيابة ان واحدة بلاغ عادي جدا، زوجة ديانتها مسيحية بتشتكي زوجها المسيحي الديانة ان هو كان متجوز قبل ما يتجوزوا وهي ما كانتش تعرف. ماشي. فجبت الوثيقة الزواج. تشتكي ان هو كان متجوز قبل ما يتجوزها؟ انا عرفت بقى هي عرفت بقى، فوجئت ان في واقع اتجوز على مراته يعني؟ لا، ان هي قبل جوازتهم كان متجوز قبل كده وطلق. هو اصلا كان متجوز مش قايل لها؟ ما يتجوز ايه المشكله؟ لا، ما هو يا ابني في الديانه المسيحيه ما ينفعش. عشان الدين المسيحيه. ماشي اوكي، بس بالتالي القانون بتاعنا قانون اسلامي. بص انت الواقع بس يعني لا، بس انت في الحالات يعني احكي لك القضيه وبعد كده نرجع في مش انت يبقى عندك 100 عايز افهم سؤال، بس. يبقى عندك 100 سؤال، فخليني احكي لك الاول. فهي عملت البلاغ، قالت انا فوجئت ان زوجي ده، وهو البلاغ على فكره كان محضر اراده عادي، اللي هو الحاجات اللي بتيجي يوميه من الاسم بيبعت، ما فيش حد معروض، ما فيش متهم. المحضر غريب شويه يعني، انت يعني فجبت وثيقه الزواج بتاعت اللي ما بينهم. فانت عاده هو في عقد عندهم، العقد المدني اللي هو زي شبيه بالعقد بتاعنا المدني برضه، مكتوب في الظهر كده ان هو سبق له الزواج بموجب القسيمه رقم كذا اصلا. فانت عقد جوازك اصلا ايه ده؟ بيقول ان انت كنت متجوزه. فجبتها يا ست الكل، ايه المشكله؟ ما العقد بيقول. قالت لي لا، ما انا ما كنتش اعرف. قلت لها ما عقدك بيقول. قالت لي ده كمان طلع عنده ولاد من مراته القديمه. لا، هو ما فيش مشكله، يعني انا كنيابه عامه مثلا كحد بيمثلها انا ما عنديش ازمه في الموضوع ده. على فكره انا بحكي القضيه دي لان هي نشرت، لكن في العادي انا ما بحكيش قضايا انا فهي كتب عنها لسه ارفع عليك قضيه تشهير. لا فهي القضيه خلاص كده، انا بالنسبه لي كان هي مفيش قضيه، بس انا كنت حاسس في حاجه غلط. يعني الموضوع مش موزون ان زوجة تعمل كده. فجبت قيد عائلي للزوج، وجبت شهادات الميلاد وهكذا بتاعت هو واولاده. فلقيت ان الاستاذ من 16 او 20 سنه تقريبا كان متجوز بقسيمه جواز مكتوب فيها ديانته مسلم، ومتجوز من مسلمه، وعنده بنتين مسلمتين. وخلال الفتره هو اتجوز المسلمه 16 سنه. خلال الفتره دي كان زمان فاكرين البطاقه الورق، انا مش فاكرها. ايه ده؟ لا، بطاقه الورق الصفرا دي طبعا عارف. في بطاقه الرقم القومي الجديده. فهو كان في خلال 16 سنه الزواج كان في النص كده طلاق، وبعد كده ردها بعقد جديد بموجب بطاقه الرقم القومي. فانا عندي عقدين زواج يقولوا ان الراجل ده مسلم الجنسيه، مسلم الديانه، متزوج من مسلمه، ونتج عن الزيجه دي الاثنين الاطفال. طلقها وبعدها بفتره اتجوز زوجته بقى ايه الجديد. فبص على الديانه بتاعته، مسيحي الديانه، تزوج من مسيحيه. فهنا في مشكله ان انت تغيير الورق بالديانه مش هيحصل، يعني واقعيا مش هيحصل.
في ازمه. فجبت زوجته المسيحيه تاني، قلت لها احكي لي بقى ايه يعني ايه ازاي كنا هنا وبقينا هنا. فقالت لي انا ما اعرفش حاجه عن الموضوع ده، انا كل اللي اعرفه ان هو كان متجوز قبل كده قلت لها طيب، ومشيتها. وبعد كده شويه كده ايه، يومين، ورحت باعت لها تاني تعالي. قلت لها انا ما عرفت، بتبعتش تجيب الراجل ليه؟ ما انت لازم الاول تاخد اللي هتواجهه بيه، يعني ماشي. لازم يبقى عندك انت عايز معلومات تلم كافيه. معلومات وتقوم داخل له عاده انا معظم انا كنت اجيب الراجل وانجز تعالى يا ابني وكهربه. ايه قول. موضوعك؟ معظم القضايا في التحقيق، فتره التحقيق دايما المتهم تجيبه اخر الشهر، ماشي. انك تبقى الاول عرفت عندك في كميه مشكله ولا معلومات. لا. لا عشان لو مفهوم. عايز يهرب ولا حاجه يلحق. او أيوة، او اوقات بتجيبه في الاول على سبيل الاستدلال، يقول معلومتين كده اللي هو لسه بتديش تحقيق. ماشي كمل، انا اسف. ماشي، ما كانش فجبت قصدي. الست. لا انا وصلت لمعلومه ان انت ماضيه على اقرار واعتراف ان هو كان متجوز قبل كده، لان انت خلي بالك في ديانتها هو كان مرتكب زنا. زي ما احنا عندنا مثلا ان المسلمه ما ينفعش تتجوز مسيحي. مسيحي، برضه في المسيحيه ما ينفعش ان المسيحي يتزوج مسلم. مم. فهو في مشكله هنا، وهي طبيعي ان هي تكون على علم، لان هو لو اتجوز واحده ما تعرفش وعرفت ابهدلها. فانا طلعت كده قلت لها عرفت المعلومه كذا كذا. قالت لي ازاي المعلومات دي طلعت ووصلت منين؟ ده انا ماضيه ومتشاله في مع كذا. قلت لها هي وصلت، فاحكي لي بقى اللي حصل. قالت لي والله هو كان متجوز قبل كده المسلمه دي و... وجي وقال وقدام اهلي واهله، ومضينا على ورقه زي اعتراف ان احنا على علم وخلاص وما فيش مشكله واتجوزت. بس الورقه دي تنبيه ايه اصلا هي؟ عشان تاخد تصريح زواج من الكنيسه، كان الكنيسه محتاجه ان هو يبقوا على علم، تبقى عارفين ماشي. ان ده قبل كده حصل. ف... فالورقه دي اتاخدت واتمضت واتشالت خلاص. فمشيتها وعايز اجيب بقى الزوج. بعت طلب حضور، اللي هو بعت تطلبه. هو طبعا اول ما لقى النيابه وهكذا اختفى من بيت الوالد. قلت لكم يا جماعه الموضوع مش محتاج فقاقه يعني، هتسيبه اخر واحد هيروح حته تانيه. بالظبط. اه فبعت جبت برضه زوجته دي، قلت لها طب هو انت في ولاد، هو مخلف منها ولد، طب هو بيشوفه لا ده واخد حكم رؤيه وانا مش بوريه له. قلت له لا هتنفذي حكم الرؤيه ده في المكان الفلاني، هننسقه مع بعض وهتقولي لي هيجي اتفقتوا على الساعه كام في المكان ده، وبعد ما يخلص تنفيذ الرؤيه انا هبقى عايزه. اتفقت مع الاسم ونفذنا الموضوع ده وتم ضبطه وجه. انا بالنسبه لي النهارده في قضيه زي دي، عيني دلوقتي في الكلام اللي بيتقال ده على الولاد. يعني انت النهارده دورك انك تشوف توزن الامور ككل، برضه عايز تعرف الاطفال دي نهايتها فين. انت كوكيل نيابه بقى. انت كوكيل يعني. مم. وده دور النيابه برضه في جميع الاحوال. يعني النيابه تعلمك دايما انت في بدايه التحقيق او في النيابه عامه ليها سلطتين. سلطه هي سلطه التحقيق، اللي هي النهارده هي في النص، يعني لا مع الطرف ده ولا مع الطرف ده، طرف محايد الى ان ينتهي التحقيقات والنيابه تشوف ان احنا هنتهم الشخص الفلاني لانه ارتكب كذا. تتحول بقى النيابه هنا لسلطه اتهام، فتبقى خصم للطرف ده. تمام. فانت في الاول انت محامي، مش يعني النهارده مالكش دور، بتوزن الامور في جريمه هنمشي في الموضوع. موضوع زي ده لو ما فيهوش جريمه اقفله من اول، بتحفظ وشكرا. من الاول عشان ما الموضوع شائك. وصلنا لشادي، احكي لنا بقى يا عم ايه القصه. طبعا قصه، انا كنت شغال في المكان الفلاني ودي كانت تحتيه، وكنت شغال في محل تحت البيت، مسايبه شعرها فافتكرتها من نفس ديانتي، حبيتها وهكذا. مره بوصلها تحت المنطقه الناس وقفوني. حكى قصه بقى ايه مش موجوده طبعا، اللي هو وليده اللحظه، وما كنتش عارف ان هو هيتعرض دلوقتي على الف ليله وليله. والناس وقفوني وجابوا لي بقى قالوا لي مالكش دعوه، انت ازاي ماشي معاها وانتم مختلفين في الديانه؟ احنا هنجوزكم لبعض. جوزنا ازاي لبعض؟ احنا هنظبط لك الورق. وجهزوا لي الورق وحصلت قلت له يعني انت اتجوزتها مكره كنتش عايز؟ قال لي اه. قلت له طب 16 سنه مكره؟ طب انا المكره ده في لحظتها خلاص يعني هيروح، خلاص الجوازه خلصت، خلصنا نروح بيتنا ويروح يبلغ بقى، مش يكمل في الجواز ويخلف بنتين وهكذا. قلت له طب بص انا هحكي لك بقى يعني ايه الدين ده، بينك وبين ربنا احنا ملناش دخل بيه. لو انت كنت مسيحي الديانه واسلمت او العكس ده ما يفرقش معايا،
انا ليه انت لو قلت لي انا في الفتره دي كنت مسلم بعد كده في الفتره دي كنت مسيحي، انا مش هتدخل في علاقتك بينك وبين ربنا، بس تفرق معايا لان انا عندي جريمه تزوير. والتزوير في عقد الزواج هو منصب على حته معينه، هي المنع الشرعي. يعني بمعنى لو انت مثلا كتبت اسمك طلع فيه غلط، سنك فيه غلط، ما دام حاجه ما يسمح تاذيش يعني ما حاجه تاذيش، هو العقد ده معمول عشان يثبت علاقه زواج ما بين راجل وست. فهي دي الحته اللي احنا لو فيها مشكله يبقى العقد ده مزور. فانا عندي هنا مشكله، فبقول لك قول لي ايه يعني المشكله دي موجوده ولا مش موجوده، عشان لو مش موجوده اقفل الموضوع. والقضيه دي اعتبر ان مفيش حد هيقرا منها ورق، يعني انا هحفظها وهتتقفل ومقفول عليها، واستحاله يطلع ورقه لحد لو انت خايف. قال لي الكلام ده ما حصلش. قلت له طب خلاص. خدنا قرار بعد العرض على السيد رئيس النيابه والسيد المحامي العام، خلاص حبسنا الولد. استخرج بقى من المحبس العرض تاني يوم، يعني طلعته من مكان الحبس عشان اساله، يمكن تاني يوم يكون غير القصه. قاعد مع نفسه برضه، وانت عارف في الحجز بياخد اراء استشارات من ناس خبره فممكن كلامه اتغير ويجي يقول لا انا فعلا غيرت بيني وبين نفسي وهكذا. فضل ماشي على نفس الروايه ما اتغيرتش. فكان الناقص او الحلقه الناقصه في القضيه دي انك تجيب الزوجه الاولانيه. تبين بقى ان هو اصلا كان مهددها وسايبه البيت وما بيصرفش على الولاد وهكذا. وصلت لها بطريقه ما من خلال يعني رقم تليفون اختها، وجت وتفاجأ انها لا تعلم شيء عن الديانه، وان هي متجوزاه 16 سنه على انه مسلم، اصلا. وما تعرفش ان هو كان في يوم حتى مسيحي واسلم. فهنا انت بقى دخلت في حيز جديد، ونرجع تاني للاساس. الاغتصاب. الاغتصاب مش شرط يكون تعدي بالعافيه انك تكتف وتضرب وهكذا، لكن ان انت النهارده هي دي تزوجته. ايه ده؟ يعني الاغتصاب ده لو انا ضحكت على حد بحاجه مم. وعملت تعريفه اغتصاب بالتدليس، دلست اوهمت، بس هي كانت موافقه وكله موافقه تمام. على اعتبار ان هو مسلم زيها، ففي ديانتها ما تسمحش الجواز للمسيحي. لو كانت تعرف ان هو مسيحي ما كانتش اتجوز. فبعد 16 سنه اغتصاب وانت قابلتها قلت لها، فهي دلوقتي بالنسبه لها مجني عليها في جريمه اغتصاب بالتدليس. يعني بس ده في اطفال وفي ده دول. هو نسب مثبت كده كده للاطفال، سواء من الناحيه دي او من يعني من الزوجه الاولانيه او الثانيه. الثانيه كده كده الزواج صحيح لانه هو مسيحي الديانه لكن المشكله في الاولانيه. انت مخك هنج. كمان فانت كمان يعني تصدق ده كده يعني الجوازه الثانيه تمام، الجوازه الاولانيه بس هي يا لهوي ماشي. فقضيه فيها اتهام تزوير للبطايق. كل بس ده عشان الاتهام الست راحت الاساسي اشتكت. الاولانيه كانت بتقول، تعرف الاولانيه عملت القصه دي ليه؟ هو كان بيشتغل في الكويت. تانية بقى مش الثانيه الاولانيه. اسف، اللي هي قصدي الاولانيه اللي جات لي الاول يعني. اه عملت القصه دي ليه؟ هو كان بيشتغل في الكويت وممرض وبيبعت فلوس، والمفروض بيشتروا شقه عشان ايه تبقى باسمه هي خدتها وكتبتها باسمها. فجي نزل يتخانق، فقالت له طب ما اقرص ودنك كده، اعمل لك محضر عشان صغير. هي اصلا ماضيه على عقد، هي عارفه ان هو هي كان ما مش متجوز. متخيله ان الموضوع هيمشي في التحقيق ان هي هو كانت ايه، هي قرصه بس. هي اه اصلا مش فاهمه ان ممكن الورقه دي تطلع اصلا. هي مش عارفه، مش كده اتخضت ان اه الورقه ان انتوا وصلتوا للورقه بتاعت الاعتراف هي دي كانت اصلا. كل تخيلها ان هيتسأل سؤالين ويمشي، فهو يخاف يحس ان ممكن الحته قرصه دي ودن تلمس يعني. وخلاص. بالظبط. يا نهار ابيض. واو، فانت كده اصلا دخلتنا في ان الاغتصاب له مليون نوع يعني، في مليون نوع. وله مليون عقوبه بالتالي. هي العقوبه واحده زي ما قلت لك، في بس تقدير قصدي بس على حسب للقاضي. يعني ده يعني اخد قد القاضي في ايه؟ الحاله دي هو انتهى نفذ 3 سنين. 3 سنين. 3 سنين. قاضي برضه حط اعتبار ان زواج قائم و16 سنه وهو راجل ما انكروش. بس ده كده في الاغتصاب. الاغتصاب طب والتزوير والتزوير؟ هم مرتبطين ببعض. اوكي. انت في حته عندك في القانون لو انت ارتكبت كذا جريمه بغرض واحد ففي ارتباط، فبتاخد حكم على كله، ما بجد؟ بتتقسمش. ما دام مرتبط، انا زورت هنا عشان اوصل للنتيجه دي، فالقاضي هيجمع الاثنين اللي هو فاعل لواحد. طب فمش هيبقى اللي هو ده تزوير لوحده، ده مش عارف ايه لوحده، لا الا هيبقى لو هم كله. وقائع منفصله وبتتحقق في قضيه واحده، تاخد حكم على كل واحده لوحدها. بمناسبه بقى النيابه، اه بما انك كنت وكيل نيابه ومحامي وبعدين رجعت محامي دلوقتي تاني،
كنا انا وكريم بنتكلم قبل الحلقه على لما بص احنا كل الريفرنس بتاعنا هيبقى افلام ومسلسلات للاسف يعني، لانه ما دخلناش الليله دي قبل كده. بس ليه دايما وكيل ليه دايما بتوع النيابه في المحكمه بيبقوا قافشين قوي؟ ليه دايما هو ضد اي حاجه بتحصل وخلاص؟ لا هو ما بيبقاش قافش ولا حاجه، ده مش ده صوره بس في المسلسل، لكن هو زي ما شرحت لك هو في بدايته هو سلطه محايده، هي سلطه تحقيق، لكن بينتهي الى ان هو كون عقيده ان الراجل ده فعلا متهم وهو حاله، فهو نازل عشان يمثل سواء الحق العام بتاع الدوله او الحق الخاص بتاع المجني عليه في جريمه، فهو اللي بيحميه. مم. فدوره اصلا ان هو مش يتنرفز ويعمل. اصل المسلسلات للاسف بتظهر صوره وتلاقي وكيل نيابه اللي بيحقق راجل عنده 40 سنه اللي في التحقيق، وكيل نيابه ده شاب عشرينات، ولما بيوصل سن 30 يبتدي يبقى قاضي او يتحول الى رئيس نيابه. مم. فهو وخليني بقى اقول لك عشان انا عندي ميول للناحيتين، للنيابه وللمحاماه. دول ناس ظروفها في الشغل صعبه جدا، بس نتكلم على الناحيتين، بس خلينا ابتدي الاول بالنيابه. وكيل النيابه ده ظروفه والادوات المساعده ليه والضغوطات اللي بيعدي بيها. انا من بيت قضاء الوالد والجد وابو الجد وهكذا، فانا عشت معاهم حتى، والفتره اللي انا قعدتها في النيابه تزيد عن 4 سنين. فانا عارف اولا الناس دي بتشتغل بجد تحت ضغوط وفي سن انت لا تدركه، ومن غيره تفسد العمليه كلها، تفسد يعني. ونهايه طريقه ممكن ما تكونش الناس دايما شايفه ان الناس دي مرفهه وعندها سلطه وقوه وده مش الواقع الحقيقي خالص. يعني هو راجل شغلته الاساسيه ان هو يجيب لك حقك، زي ما المحامي من الناحيه التانية برضو. لو جينا بنعرض ان المحامين في البدايه قعدنا نتكلم محامين يعني بينصبوا او هكذا، لا مش حقيقي. هو بيسعى في حقك. في نماذج هنا وهنا قله جدا اللي هي مش كويسه، اللي بتوصل صوره مختلفه، بس الاساس وخلي بالك القله هي دي في كل مهنه وفي كل دوله وفي كل حاجه. النسبه الصغيره دي في القضاء او في المحاماه لما بتبان لك بتبقى مرعبه، وان كانت هي في الاخر نسبه قليله جدا. فانت بتحس ايه ده، ازاي الكيان القوي ده اللي انا شايفه بيحصل منه كده؟ لا دي حوادث فرديه، مش لا تمثل الكيان او النيابه او القضاء او اي مكان. كان بالعكس، انت لو نزلت المحاكم وقعدت تتفرج على القضاه والمحامين هتفهم الصوره مختلفه تماما. ايه معنى جريمه القتل وايه عقوبتها؟ القتل هو ازهاق الروح، يعني مات، قتلته، اتجهت نيتك ان انت وانت بترتكب فعل معين ان انت تموت اللي قدامك ده. ممكن في الاخر تبقى اصلا انت ممكن تضرب واحد ويموت، بس انت مش عايز في نيتك انك تموته، وده ضرب افضى الى موت. قانون بيشرحه كجريمه تانية خالص، مش جريمه قتل مش جريمه، يعتبر؟ هي جريمه ضرب افضى الى موت، لان انا هنا اصلا نيتي وانا في خناقه حصلت. هو انتوا بتعرفوا نيه الناس ازاي يا معلش ما سوري انت يعني؟ عندك بقى النيابه وهي بتحقق بيبقى فيه ظواهر. يعني الناس اللي موجوده شهود على خناقه مثلا هيقول لك اللي هو الضربه مثلا نفسها. اتنين ما يعرفوش بعض اصلا اتخانقوا في الشارع، فاللي هو اكيد هو مش بالظبط، نازل ولدت يموته يعني اللحظه مش قصد. يعني انا واقف في الشارع، واحد قال لي كلمه، انا قلت له كلمه، حصلت مشاده، جه ضربني، رحت ضربه، نزل الضربه راسه جت في رازعت في مكان الارض قاتل، مثلا مات. حظي بقى الاسود جت في مكان قاتل مات. فانا اكيد نيتي ما كانتش ان انا طب معلش قبل ما نخش في القتل الجامد والحاجات دي، الحوادث بتاعت العربيات اللي بتؤدي الى الموت، دي بتتفصل ازاي؟ لان مثلا في شوارع بتبقى كبيره جدا والدنيا بتبقى بالليل وبيبقى في كوبري مشاة والراجل معدي من تحته. بص خليني اقول لك ان للاسف احنا الدوله يعني كامكانيات مش ممهده قوي لموضوع كباري عبور مشاة المشاة وحاجات كده، والكلام ده. بالظبط. فاوقات في حالات كتير بتبقى حادثه، انا ما اخطاتش كسواق. يعني انا راجل سايق عربيه ما اخطاتش، راجل بيعدي على الدائري بالليل ما شفتوش وانا ماشي في حدود السرعه، يعني وفجاه طلع لي من الحته اللي هي الخرسانات اللي في النص دي فمات. فايه بقى واقع العملي والقانون
انا هنا هو خطأه اللي استدرك خطأ، يعني بما معناه ان انا الخطأ بتاعه ده هو اللي خلاني يحصل الحادثه، تمام. مش انا الغلطان كسواق. مم. فانا المفروض انا يتم تبرير، انا بريء. هو اللي اخطأ. وده تثبته ازاي ان هو اللي اخطا بقى؟ شهود، كاميرات المرور. كاميرات المرور عندنا على فكره في اماكن كتير شغاله، دلوقتي وزمان على فكره، يعني بس كانت في اماكن مثلا زي وسط البلد، الزمالك، جاردن سيتي، حتت اللي هي الحيويه التجاريه فيها كاميرات. طب ولو ما فيش شهود او كاميرات؟ في الاغلب، يعني عشان ابقى صريح، الراجل اللي سواق ده هيحاول يوصل لطريقه ان هو يتصالح مع اهليه المتوفى عشان يقفل، لان أو ممكن هيبقى اصلا ما حدش يشوفه اصلا، فهو هيبقى عليه اصلا طب لو هرب دي حاجه تانية. واللي هيختفي بيهرب خالص. ده بقى ايه بقى نظامه؟ بص الاصابه يعني مش الخطا، غلطان بس البنت كانت سايقه وجالها بانيك، خافت فمشيت. لا هو انت خفت ومشيت، دي حاجه مختلفه عن انت الاول الجزء الاولاني انا غلطان ولا مش غلطان. وخليني اقول لك ان الاصابات دي عشان الحوادث كتير كترت وبقت كمان باينه في الاعلام قوي، الاصابه الخطا دي درجات. يعني الحادثه دي درجات. الحادثه الاولانيه او الحادثه العاديه اللي هو عقوبتها اصلا يا اما الحبس لمده سنه يا اما غرامه 200 جنيه. وبعد كده تزيد عندك اذا كنت متعاطي بقى مخدرات، متعاطي مسكر، هكذا تترفع معاك لسنتين. وتزيد معاك بعد كده لو حاله 3 نتج عنها وفاه 3 او اكتر. كان في حادثه مشهوره يعني كان مات فيها 4، وكان فيها جمع ما بين الحالات. لو اجتمعت بقى ال3 مع ان انت مخطئ اصلا، مع ان انت كنت متعاطي مسكر، ممكن تصل معاك ل5 سنين و7 سنين في حالات. فهي القانون على طب فكره واللي القانون، بيهرب ده بقى ايه نظامه؟ ما هو ده جزء من التشديد التاني اللي هو ارفعها معاك لحد 2 سنين. حتى لو مش غلطان؟ حتى لو لا، احنا خلينا نتفق ان في الاول ان انا لازم ابقى غلطان. لا بس انت لو خلاص دي جريت على فكره، فهمناها. انت لو جريت بتحط نفسك في موقف المدافع. يعني انا النهارده جريت ليه لو انت مش غلطان؟ خفت اترعبت. لا وعلى فكره هو بجد ممكن اي حد ده يخاف اللي يتخض، بيحصل أصلاً. يعني اتخض. تسال هنا لو انت، ما هو ممكن يحصل عنها وفاه مثلا الحادثه دي، لو انت كان انا بايدك قصدي حصل وفاه. كان بايدك في الحاله دي ان انت كلم تنجده. له الاسعاف مثلا. تنجده. انت في مكان ما فيهوش بني ادمين وهربت، وكان ممكن انك باتصال تليفوني او انك تجيب الاسعاف او هكذا انك تنجد الراجل. عشان ما كده هو في اللي ناس بتقوم عامله يقوموا واخدين رامينه قدام رامينه المستشفى لانه اللي بينجد ده بيخش في سين وجيم اصلا. الواقع العملي اوقات بيبقى زي ما انت بتقول، بس مش دايما، مش ده. لكن القانون ما بيقولش كده. فكره احنا دوله القانون بتاعها قوي جدا جدا، مساوئنا في التنفيذ مش في القانون. يعني القانون عندك مثلا الراجل يمنع زوجته مثلا ان هي تشتغل من زمان مجرمه، بس الادوات اللي بتنفذ الجهاز التنفيذي او الضابط مش يعني احنا اتربيناش كده. يعني اتربينا ان الزوجه قاعده في البيت فانك تقول لها لا. فهو اصلا ما حدش حاول يفكر ان القانون فيه التجريم ده. واوقات كتير مثلا انا القانون، اول مره اعرف ان في قانون بيقول ان اصلا قانون العقوبات من زمان فيها ماده بتقول كده. ان انا ممنوع تقول لا لمراتك لو منعتها تنزل الشغل اول مره تعالش. اعرف الموضوع ده. بجد اول مره اعرف. لا مراتي بتشتغل ومش عارفه امنعها. بس طب انا عندي، بما ان احنا هنبتدي نخش في حته دم اكتر بقى والقتل والكلام ده كله، هل لما يكون الواحد يثبت ان هو عنده اي خلل نفسي او انه عنده مشكله، هل ده دايما يقول لك ساعتها فده هيطلع منها، هل ده حقيقي فعلا؟ هنا تفرق بقى، ما تحتاج تميز معامله اطفال. موانع العقاب هنا والجزئيه الخاصه بالحاله العقليه بتاعته. هو ممكن يبقى عنده فعلا مرض، بس هنا تلجأ بقى للاطباء النفسيين بتوع الدوله اللي هو بيشرحوا لك هو ساعه ما ارتكب الفعل ده كان فعلا في حاله، حتى لو عنده مرض، بس ممكن ما تبقاش الحاله ساعتها او المرض ده بيروح ويجي. مش حاله دايما مستقره معاه. فيقول لي حدد لك بقى هو عنده ايه اصلا، وخلال فتره الجريمه او اللي ارتكب فيها كان وضعه عامل ازاي. طب افرض طلع ان هو كان ساعتها فعلا ما انت زي ما بيقول كده ليس على المريض حرج. فيطلع خالص. لا هيتودع في المستشفى غصب عنه عشان يتعالج. ولو هو من الناس الخطره مش هيطلع الى ان يشفى. ما انت عندك في قسم الامراض العقليه في المستشفى العباسيه في ناس كتير خطر. فبيبقى كانه مسجون بس في المستشفى. مظبوط. اوكي. عمرك دخلت في حاجه زي كده؟ عدت عليا مره، بس القضيه اللي اشتغلتها كانت
التقرير جه ان خلال الفتره دي ما كانش يعني كان سليم وعاقل سليم وبالتالي وعادي يسأل. فيعامل فيسأل عادي. دلوقتي في اوقات كتير بيبقى الدفاع في المحكمه على حته زي دي ممكن تكون هدف منها تجربه والاطاله انك تطول المده ويمكن تمشي معاك. يعني اوقات كتير ممكن تبقى حالة انت عارف النهارده ان هو النهارده باللي عدى بيه باللي بتاع في مرض ظهر بس ما كانش موجود زمان. ممكن محامي يقول لك انا هجرب الدفع لكن مش شرط ان هو يمشي. انت ايه اكبر قضيه اشتغلت عليها كمحامي؟ بص انا عامه معظم او التخصص الحالي اللي انا بشتغل فيه اكتر في المحاماه هي جرائم الاختلاس والاستيلاء والتزوير والرشوه والحاجات المرتبطه بالشركات قضايا المنافسه. مش رشوه؟ لا اسمها رشوه بس يعني بجد والنبي. بس تمشيها رشوه عادي. يعني انا اروح له اقول له ما تجيب رشوه؟ لا انا دي مش لايقه على فكره. ما انت بتقول له عايز الشاي. هو انا معكش بس عايز رشوة. اسال سؤال تاني، هو ايه الاستيلاء؟ ستيلينج. بجد؟ هو الاختلاس إيه ده؟ والاستيلاء بجد؟ واحد، الفرق ما بينهم بس حته صغيره يعني. بجد؟ ايه ده؟ انا أيوة قلت يا ابني، اكيد إحنا لا. أصلاً لا هي مش بالإنجليزي. جايه من كده، هي في العربي الاستيلاء عفتك مش جايه من ستيل يعني. ده انا فاكر انا فاكر ان لا، هي لا. في كلمه اسود. مش اي حاجه هنا تصدقها. حتى المحامين عندهم حركات كده كلام. لا هي اسمها الاستيلاء. دي عيب التعليم المجاني. الاستيلاء. لك الاستيلاء ماشي. فايه اكبر بقول لك قضيه؟ طيب حتى لو هي فعلا في مجال الرشوه او التزوير او رشوة. الرشوه والاستيلاء. بص يعني انا ممكن احكي لك، اصل انا في المحاماه الصراحه ما بحبش اذكر قضايا لان حتى الناس اللي بتسمعها بتبقى يعني حاسه ان هي انا بتكلم عليهم. بس احكي لك على واقع يعني اتهامات عامه. لا كان في عندي قضايا اللي انا يعني بالنسبه لي قضايا انترستنج عامه او قضايا مشوقه، هي القضايا اللي فيها لعب بالمستندات. يعني عاده جرائم الاختلاس او جرائم المال العام بالنسبه لناس كتير حتى محامين بيحسوا ان دي انا مش بتاعتي. حتى يعني زمايل سواء في المحاماه او في الناحيه التانية يقول لك مش هلعب في الحته. ليه؟ لان انت في بدايه تعاملك لو انت او في المحاماه او في حلو ان النيابه انت لو اخدت نسبه ده نار. لا انت المحامي بياخد فلوسه قبل ما يشتغل. شفت بقى هو انا مش فاهم، بس انا عايزك تخلص الموضوع ده لانه مهم. بس انا مش فاهم انتوا الاتعاب امتى بتطلب رقم مقفول وامتى بتقول لا والله ناخد نسبه من وامتى بالساعه. ماشي. احنا داخلين في قال لك الله يرحمه بقى الاستاذ فريد ديب لما اتسال في برنامج قال له الاتعاب دي من الاسرار، من اسرار المهنه. بعد ما خلى المذيع قال له مرتبه كام. ايوه انا فاكر فبتقول الواقعه، فبتقول بقى كان في واقعه معينه انت كنت لا كنت بحكي فمرتبطه. انا بالنسبه لي الحاجات المشوقه في الجزئيه دي ان انت بتلعب في حاجات امن عام. احنا كنا بنقول ايه السبب اللي محدش بيجي جنب القضايا دي. لان نشأة عاده المحامي ونشأة القضاء هكذا في بدايته وكيل نيابه بالنسبه له اصلا الشركه والبيزنس والكونسبت بتاعه فكره الشركه وتقسيمها ويعني ايه مجلس اداره ويعني ايه سجل تجاري واقراه ازاي وكل واحد صلاحياته ايه وان انا احدد ده جزء بيبقى مجهول شويه. يعني مش طبيعي ان انت تدرسه في كليه حقوق مش هتعرفه. ده الجزء بتاع مسلسل سوتس ده اللي هو بالظبط. فانت لازم تكون احتكيت بالمحاماه من الواقع اللي متعلق بالبيزنس بالشركات. بالظبط. فلو انت ما احتكيتش بيه هيبقى بالنسبه لك تخوف انك تخش جوه الدايره المجهوله. لكن لو احتكيت بيه هتلاقيه يعني اولا هو مش صعب مع قضايا طويله شويه محتاجه بال مقارنه بقضايا النفس القتل وهكذا. تحقيقها بيبقى اسرع وبياخد وقت اسرع يعني. لكن القضايا المال العام فيها لجان وفحص وشغل مدته اطول شويه. انا بالنسبه لي دي الحاجات اللي اكتر اللي فيها تشويق بالذات ان القانون بتاعنا فيها انا يعني قانون قديم شويه. ما ردش مش هحكي لك الاتعاب. طيب ليه؟ بص الاتعاب دي بتختلف وهتلاقي من رقم قليل لرقم تتخض لما تسمعه. وفي كذا طريقه. في محامين بيقول لك انا اتعابي هتبقى رقم ثابت. في واحد يقول لك مرتبطه بعدد ساعاتي انا هشتغل قد ايه. يعني هعمل لك في الاخر بيان باجمالي ساعاتي واقول لك الساعات دي تكلفتها كام. ف
دي امتى طب والناس اللي بتاخد امتى؟ نسبة؟ هو في انت مش نسبة. فاهم هو ليه فجأة بقيت دبلوماسي جدا لا خالص ومحامي قوي في نفسك. بقالي 3 أسئلة ما باخدش ردود. امتى بتاخد نسبة؟ لما بتبقى obviously. انا يعني بفضل انا لو محامي هشوف مثلا لو القضية مثلا فيها اختلاس، واخد بالك، رقم كبير. ب 100 مليون دولار، 200 مليون دولار، 300 يعني، وانت طالع هاخد نسبة عشان النسبة هتبقى كبيرة. حلو. تمام. لكن لو حاجة عادية بتاع هاخد رقم ما اعرفش لو هنحدده على القضيه اساس طب ايه. 100,000 او 100,000 ب ايه؟ 50,000 خليها ب 10,000 هتاخد كام؟ 10,000 جنيه 10,000 جنيه القضية؟ ما هي ممكن ليه تحبط. انا اديهم له سرق من ايه؟ جيبي وما مراية ضيعش وقتي. عربية؟ لا ما انت في بعض الاوقات القضيه حتى ولو سرق 3 جنيه 5 جنيه القانون هي عقوبتها كده، ملاش دعوه بالمبلغ. اعملها برو بونو. فانت هتشتغل نفس الشغل اللي هتشتغله في القضيه اللي ب 100 مليون، اه فهتقدر شغلك ازاي؟ بس انا بتثبتني. النهارده مش مرتبط انت بالفلوس. بتثبتني لا كل ده عشان خالص ما انا تجاوبش على السؤال. انا مش فاهم بص كل هقول اللي لك. انت بتعمله ده عشان ما تجاوبش على السؤال. لا انت هتاخد رقم. هو انا يعني كل محامي وليه انتوا اتجاه. اغنياء يعني ولا مش اغنياء؟ أغنية الحمد لله طبعا. الحمد لله يعني متوسطين الحال. طب شفت وفعلا بقى؟ في محامين بيشتغلوا ببلاش شفت ان عشان اللي بقوله الغلابه؟ في اول الحلقة كان عندي حق. والله بص كمل. متعب متعب يا لا محمد. لا لا في قضايا كتير بتتاخد ببلاش طبعا. وهتكلم على اساس المكتب اللي انا فيه، يعني طبعا بناخد في السنه على الاقل من قضايا كبيره الناس مش قادره تدافع عن نفسها، بناخد نسبه كبيره جدا. بتعملوها بالنسب لا بناخد بالسنة؟ نسبه من القضايا دي، من شغل، من حجم او قدره المكتب ايوه يعني ببلاش. في السنه 100 قضيه منهم 20 مثلا ببلاش مثلا. غير بقى قضايا الصحاب والقرايب اللي هم بقى المعارف الشخصيه، انت كده كده ما. طب مش في قواضي اللي هو انا بقول انا مش هاخد فلوس غير لو كسبت القضية؟ ده بيحصل برضو؟ بص في ناس بتعمل كده، بس انا رايي ان انا ممكن تعمله لو مثلا في قضيه شيك، واحد جاي لك في قضيه شيك وعايز ينفذ يجيب الفلوس، فتقول له والله انا لما اجيب لك فلوسك هاخد نسبه. لكن النهارده هقعد اشتغل سنه او فتره من الزمن في قضيه تانية، انا شغلي كده كده هعمله وعلى طب اكمل افرض وجه. خسرت؟ بص يعني ما بنخسرش يعني. ولو هنخسر قضيه هقول لك من اول يوم. اصل خلي بالك مش شرط يعني مش لازم يا براءه يا ادانه. ممكن تبقى حد يجي لك في قضيه هي القضيه براءتها سنه، براءتها 2. اهم حاجه في الاخر في المهنه وادابها انك تقول للي جاي لك من اول يوم القضيه دي فين. امتى انتوا بتحاسبوا بالساعة؟ ايوه يعني ما شغل اظنش ان الجنائي معظم. بيحاسب بالساعه. لا الجنائي ما قليل بيحسبش جدا. بالساعة. قليل جدا. امتى ده اللي بيتحاسب بالساعة؟ بيعملوا عقود ومش عارف ايه ممكن تحاسب لو أوكي. انت اوريدي عميل عندك موجود بقاله سنين ماشي على هذا النهج وبيفضله، يعني ما بتغيرش معاه الاتفاق، بتسيبه بس انا زي ما بتهيألي هو. برضو في الحتة بتاعت بس الحته الشركات كنت لسه هقول لك. والحاجات دي ده طبعا انا بتكلم في الجنائي لا. الشركات بيحبوا يحاسبوا بالساعة في الاغلب او تتفق معاه على مبلغ شهري لو هي شركه وشغلها كتير فتتفقوا ريتينر على وبتاع. ريتينر شهري. متر بس انت معقوله تيجي تقول لي مثلا انا هاخد عمود وبعدين تخسر القضيه؟ انا قلت لك بقى اخسر معناها ايه. اخسر لو انا قلت لك ان انا هجيب لك براءه من اول يوم لا هتخسر عادي. خسرت بس خليني خسرنا اقول لك على القضيه. حاجه، انت في جميع شغل ابقى دفعت وخسرت. ده ايه المصيبه السوداء دي؟ بس اخدت احسن. ما هو ده الفكره، اخدت احسن تمثيل قدام ما هي دي المحكمه. بقى هيجي يقول لك لكن بعد كده النهارده ده قاضي انت كنت ممكن اصلا تاخد. تتعدم. لا مش كده. ممكن يعلقوك يعبطوك في نص المحكمه من رجلك. انا النهارده القرار عمره ما كان في ايد المحامي، صح؟ يعني المحامي بيعمل كل حاجه عليه ويؤدي واجبه على اكمل وجه، ولكن في الاخر اوقات القاضي. وعشان كده اقول لك مهنه المحاماه اصلا دورها يعني او شكلها عامل ازاي. يعني انت فكره ان انت محامي شاطر كقانون دي جزء مهم جدا، مش الاكبر. يعني ده الاساس. بس مش معنى ان انا كقانون قوي المعنى كده ان انا محامي خلاص قوي. عندك الجزء الثاني وهو الترافع وعرض اسلوب العرض. الجزء الثالث لازم تعرف انت بتخاطب مين. يعني القاضي ده اللي انا حاضر له النهارده لازم اكون عارف القاضي بياخد بأنهي مبدأ. احنا النهارده قاعدين بنتكلم وبجادلك في جزئيه معينه، انت على مدار حياتك ما بتقبلش المبدأ ده او شايفه بصوره تانية. فلو ابتديت حديثي معاك في المحكمه ان انا اترافع في الحته دي، انت مش هتسمعني خلاص، مش هتكمل بقيه المرافعه معاك. هيسيبك تتكلم، مش هيركز معاك في الباقي لانك خلاص فقدت تركيزه. يعني انتوا فعلا قبل ما تخشوا بتقعدوا تبحثوا مين القاضي وازاي اتكلم معاه؟ طبعا. بص ده وجهه نظري، يعني هو الجزء الاهم. لان انت النهارده انا جاي اقابلكم،
فانا عارف ان القعده هتبقى شكلها عندي، حس القعده شكلها عامل ازاي، وديه لذيذه هكذا. كده لبست بدله كنت بكرافته لسه ما انا أقطع. جاي من يا المكتب، طب اعمل ايه ربنا طيب؟ اقول كده. قال لك درستكم. كنت اقول له طب فين الشغل؟ يعني انا جاي من المكتب ما لحقتش. اللي بيدرسنا يا بيبي يخش عليه بشبشب وشورت صح. وعوامه. بس انت عارف برضو ببطه. الشغلانه ليها ايوه ده ليها برستيجها احكامها. طبعا. ف... فلازم تعرف انت بتخاطب محكمه بتفكر ازاي، او قاضي وجهه نظره في القضيه اللي انت رايح تحضر فيها قدام المحكمه دي. ده قاضي اشتغل سنين وعنده احكام كتير في مواضيع مشابهه. لو انت مثلا دخلت، وده مبدا مثلا انا بيضايقني جدا النهارده، الشركات، رئيس مجلس اداره اي شركه او المدير في الشركات المسؤوليه المحدوده ده راجل مسؤوليته مسؤوليه اشرافيه، راجل تحتيه الافات، اوقات بتوصل ما كانش عشرات ومئات، اوقات الافات الموظفين. في مخالفات مثلا لو هو في شركه بتاعت انتاج مرتبطه بالتصنيع، هو الراجل مش تكنيكال، ملوش دخل بالتصنيع، بعمليه التصنيع، فبالتالي الراجل ده لا يسأل عن فعل اي مخالفه مرتبطه بالتصنيع. النهارده لو اتحال هو كمتهم في حاله زي دي، هو النهارده ملوش مسؤوليه، لان هو اصلا من غير ذي صفه، راجل ملوش دخل بالقضيه اصلا. بس انت ممكن تحضر قدام حد يكون ما بياخدش بالمبدا ده، ما ينفعش تخش باني قضيتك كلها على هذا المبدا. ممكن يقول لك لا، هو في تخسرها. الاخر الراجل الكبير المفروض ولو يبقى فاهم. ابتديت تتكلم معاه مع ان ترتيب مثلا الدفوع قدام المحكمه ده دفع اجرائي شكلي من الاول كده، لازم تبتدي كلامك بيه وبعد كده تخش في الموضوع. بس لو انت عارف ان هو الدفع قدامه الدفع ده كذا مره وما اخدش بيه، لو بديت كلامك بيه هو ممكن ما هيقفل يقول منك. لك بناء عليه يا استاذ خلاص، يعني وصلت المعلومه، عايز توصل ليه. فابتدي بالحاجه اللي بالنسبه له هيسمعك فيها، وبعد كده ارجع في الاخر حتى وان كان ده غلط في الترتيب، بس لازم تعمل كده، تقول له الحته الاجراءات دي، له حته بقى حاول تقنعه بمبدا انت مقتنع ان هو صح، بس ما تعملهاش في الاول، اعملها في الاخر. انتوا بتترافعوا زي الافلام ولا ده اي كلام؟ في انواع كتير من المرافعه، يعني في مذاهب او طرق في المرافعه. الهواند فيه يعني في ناس اللي بتحب تزعق وتخبط وتعمل، وفي حالات كتير انت بتحتاجش يعني بتتكلم في قضيه انت بتترافع ازاي؟ تختلف بقى. يعني انا انت كان لسه بتخش عندي مرافعه، سيدي القاضي. لا كان لسه عندي مرافعه امبارح، كنت حاسس ان انا احمد زكي في كلنا فاسدون وهكذا. واوقات كتير في مرافعات قضايا بتتكلم في حاجات مستنديه، مش هتزعق في القضاء يعني، مش محتاج. لكن لو انت وبتفرق يعني انك تزعق لا، وتعمل هو شو المهم ان هو وكده؟ يحس انت عايز تقول ايه. يعني انت النهارده لو منفعل لازم يحس انك منفعل. لو يعني اوقات كتير، يعني احنا مثلا بتتكلم بس دلوقتي ده ممكن تلاقي بيبقى عندي مش مونوتون. حقيقي ولا حقيقي؟ لا على حسب. بتمثيل يعني. بص احنا هتلاقي كده وهتلاقي كده. يعني انا في حالات معينه انت بتحضر. بص المحاماه برضه اصلا ليها زاويه مختلفه. يعني انت اللي بيحصل جوه المحكمه قدام القاضي وهكذا، لما تطلع بقى بره تقف مع المحامين وتسمع هما بيتكلموا ايه والقضيته ايه وهيخش يعمل ايه، اوقات كتير بيبقى فيها جزء ان هو مش بيمثل، هو بيعرض وجهه نظره بطريقه مبالغ فيها تكسبك، مش مبالغ فيها. لا يعني انا النهارده عايز استعطفك، لو انا دخلت كلمتك بحديها استعطفك؟ لا، لازم احسسك ان الموضوع محتاج استعطاف. لكن لو انا داخل دلوقتي متضايق من حاجه، بعرض مشكله، مخالفه اجرائيه اتعملت في القضيه، عدت على حق من حقوق الناس، زي ما بكلمك كده هتلاقيني بنفعل، انا متضايق. لكن اقول لك يلا سواء تعدوا على حقوق وساعتك مش هتسمعني. بس طب امتى القضيه تبقى قضيه راي عام؟ والله في الزمن اللي احنا فيه ده ممكن ابسط الامور تبقى قضيه راي عام. ازاي السوشيال ميديا اثرت على الحياه بتاعتكم؟ السوشيال ميديا من وجهه نظري عملت نوع جديد من انواع المحاكمه، اللي انا ما بقتش يعني مش قادر استوعب ان ممكن حد يحاكم في الملأ قبل ما يتحاكم في المحكمه. والاعلام ليه دخل كبير. يعني انت النهارده احكي لك على قضيه ان مثلا كلب يعض حد، او ينتج عنه اصابه، او حادثه عربيه فينتج عنها اصابه، بتحصل كم مره في اليوم؟ النهارده حصلت كم مره؟ حصلت كتير، وزمان حصلت كتير جدا. ليها اصل النيابه ليها اجراءات وليها نهج، لو انت عشت معاهم عارف هم في الانواع دي بيعملوا ايه. فلو لقيت استثناء ناتج عن اعلام، وده اللي بقى يحصل، ان حد يطلع يقول لك ازاي فلانه الفلانيه كلبها عمل كده في الشخص الفلاني،
فتلاقي النهارده ضابط المباحث قاعد بيتفرج على الحلقه، يا نهار اسود دي عندي في الدايره، انزل هاته يا باشا، حتى انزل هاته. ايه ده؟ النيابه طب يعني بيأثر طبعا، بيأثر جدا بس كمان. بالسلب اوقات، واوقات بالايجاب. اوقات بالايجاب انك بتعرض مشكله كانت مدفونه مش باينه، الاعلام اظهرها. مم. لكن اوقات كتير بتقلق حاله من ضجه حوالين حاجه معينه تاثر على المتهم. يعني النهارده في ناس كتير اتحكمت، القاضي طبعا بيتجرد من كل الامور، بس كلنا بشر. لو انت قاعد تتفرج النهارده على حاجات معينه عينك غصب اتولد. ما هو الاعلام هدفه ايه؟ يعني النهارده لما بنتكلم على الاعلان الصهيوني في عرض اللي بيحصل في غزه، مش هو بيغسل لك مخك ان يحسسك ان دول مظلومين؟ مم. فانت لو عملت كده فانت غصب عنك، لما اوقات ممكن واحد تاني في جنسيه ثالثه يشوف الاعلام بالمنظر ده، يخش يلاقي نفسه وهو بيتفرج هو عنده مم. قناعه غسيل اتولدت مخ. ان هي ده اللي كده. زي مثلا حالات الشذوذ الجنسي، النهارده بقى المجتمع يتقبلها بسبب الاعلام، صح؟ يعني بسبب مسلسلات على اي قناه نتفليكس مشهوره وبتاع مثلا، مش عارف إيه. فانت قاعد تتفرج عليها في كل مسلسل بتتحط لك لحد ان انت بقت بالنسبه لك الموضوع مش بتشوفه زي زمان. الشذوذ الجنسي جريمة غريب. فأنهي جنحة ولا جناية ولا؟ لا، بالنسبه هو الشذوذ الجنسي عامه بيدخل تحت بند كده ارتكاب الفسق والفجور، هي ده في بده يعني، ودي جنحه. وفي الاغلب كل القضايا اللي بتتعمل للرجال، لان الجزء بتاع النساء ده يعني بيتعمل في الدعاره، ما بيتعملش في الشذوذ. ده بيبقى زيه يعني بنت وبنت دي مش هتلاقيها في قضيه. ليه؟ اكنهم زيهم زي اتنين مثلا مش متجوزين، لو ولد وبنت. لا هل بيتحكموا بنفس الشكل ولا لا دول اصلا ما لا، يتحكموش؟ اتنين مش متجوزين عايشين مع بعض، القانون ما بيحكمش. اصلا اللي بيتحكم عليه القانون هو جرائم الدعاره، ممارسه الدعاره. انت الست بتمارس مقابل مال الفعل ده يعني. على وجه الاعتياد، سيبك من مقابل المال، بدون تمييز. هو القانون بيقول لك على وجه الاعتياد بدون تمييز. الفلوس هنا عشان تقول لك ان مفيش تمييز. يعني النهارده لما بيسمي المحضر ويقول ان فيها فلوس، بيثبت الفلوس دي مش ركن في الجريمه، ولكن هي بتبين لك ان ده خلاص مفيش تمييز. اي راجل هيديها القرشين هتمارس معاه الفعل ده. لكن النهارده لو مفيش اعتياد ومفيش تمييز، واتنين متصاحبين عايشين مع بعض في بيت واحد، القانون ما بيجرمهاش. او هي فيها حته كده يعني مخالفه فعل فاضح غير علني، ما حدش يعني بيبص فيها. غير الفعل الفاضح في طريق عام غير ده. ده اللي بقى بيبقى ده غير علني في بيت. احنا ملناش ان احنا اصلا ندخل جوه البيوت الا باذن. يعني النهارده بيتكلموا على تعديل قانون الاجراءات الجنائيه، وان هو فوجئت ان طب في معلش انا اسف سوري ماشي. والشذوذ ده لو في مش في طريق عام، يعني ما جرحش حد، ناس في بيت ما حدش يعرف عنهم حاجه. ما هو انا خليني اقول لك على حاجه، هو الفعل نفسه مجرم. انت لو بتتكلم في جزء الفعل نفسه حتى ولو في بيت هو مجرم. لكن انت هتثبته ازاي؟ هي دي دايما مشكلتي. ايوه يعني هو مجرم في حاله الشذوذ، لكن ليس مجرم في حاله الرجل وامراه. مظبوط. انت كنت معترض على موضوع الدليل في الاول الحلقه، وكنت بتقول ان يعني طب ما هو ده حصل زي حالات زي دي، ما ده حصل. الادله اللي احنا بنجيبها بطرق غير مشروعه بالظبط. إن هو هي لو ليه ده ما- حصل في بيت وانت عايز تخش تجيب الحاجه دي من جوه البيت، لازم تاخد اجراءات، لازم تعمل محضر وتعمل تحريات، تعرض على النيابه الوحيده اللي ليها السلطه ان هي تدي لك امر بتفتيش مسكن او بضبط واحد من المسكن. فلازم تعمل ده. لو عملت ده وبعد كده جيت في الاخر عملت محضر ان هو بيبعت، يعني بيحصل ان اوقات تلاقي محاضر يقول لك انا لقيته في فندق ما اعرفش ايه، وبيبعت رسائل وعامل نفسه، فنزلت وعملت نفسي انا طالب او عايز حاجه زي دي، واتفقنا مع بعض وضبطته على بالطريقه دي. فانت لو عملت محضرك كده وانت ضبطته في بيت، انت كده زورت في المحضر، ما قلتش الحقيقه. فنعتبر ان انت الجريمه الاولانيه دي تثبتها عليه ليه؟ ما انت جبتها بطريقه تزوير، يعني اختلقت واقع زي ما بنسميها كده، حاله تلبس عشان تضبطها. انا بفهمش دايما انا عشان راجل ماشي جوه الحيط، فانا ما بحتكش باي حاجه من الحاجات دي. بس دايما يقول لك مثلا مش عارف لعيبه كوره ولا مش عارف ممثل مش عارف ايه، فدايما الموضوع بيطلع في الملأ، تمام، فيقول لك ده اتحكم عليه
60 سنه مش عارف ايه وبتاع، وبعدين تاني يوم تلاقيه عادي يقول لك مع ايقاف التنفيذ، فده ما دخلش. ينفع يعني اقول إيه؟ نموذج حي شغال يعني ايه دلوقتي ايقاف، ولا؟ يعني ايه ايقاف التنفيذ؟ يعني ليه بتديله حكم وبعد كده طيب اوقات الايقاف بالنسبه للقاضي ان هو وجد ان الجريمه ارتكبت، بس القاضي حس يعني الفعل الراجل ده عمل كده فعلا، بس هو حس ان العقوبه في اوقات جرائم عقوبتها شديده وما فيهاش غرامات مثلا، مفيش حيز للقاضي ان هو يديله غرامه فيها، فالقاضي بيحس ان الفعل ده وان حدث بس انا مش عايز ما يستاهلش الراجل ده يتحبس. في حالات تقدير والقانون مدي للقاضي هذا الحق، فيقول له خلاص هو ادانه لما اداله السنه بس وقفها بدله السنه ليه طيب؟ عشان هو الفعل تم، عشان هو يفضل قانونا في الورقه لا، إن ولو هو تم ارتكاب الفعل ده في خلال فتره عمل حاجه شبيهه ليه، خلاص المفروض يعني قانونا ان الايقاف ده بيترفع وبينفذ العقوبه دي. بس يعني ده من الواقع العملي ما بيحصلش، في ناس عندها كذا ايقاف وده الحمد لله يعني لان اوقات في راجل مثلا بعيدا عن الجرائم، في جرائم مثلا زي الغش مثلا في الموضوع التصنيع بتبقى مخالفه في البيانات اللي على العبوه مثلا، قانون بينظمها كانها غش، فالقاضي بيبقى شايف ان هي مخالفه وهكذا، فبيدي له ايقاف تنفيذ، مش حابسه عشان في مشكله في نوع الماده اللي استخدمت في الكتابه على العبوه من بره، ما حدش ضر. طب واللي احنا بنسمع ده الكذا الفلاني عنده 3 سنين، فانت تفتكر بقى ان هو هيخش السجن، بعدين فجاه تلاقيه ده برضه ايقاف تنفيذ؟ يعني ايقاف لا. التنفيذ ما بيطلعش مع الحكم؟ لا بيطلع مع الحكم. لكن في انت ناس بتحكم عليها وبعدين فجاه تلاقيها ما دخلتش حاجه. لا، هو انت ولا ده ممكن انا يكون بقول اي كلام؟ استأنف، يعني ممكن يكون استأنف حكمه، يعني خد حكم اول درجه واستأنفه فاول درجه خد 3 سنين. ما انت التقاضي عندك في حصانه كده للناس ان التقاضي على كذا درجه، يعني انت في الجنح بتحضر اول قدام قاضي جزئي وبعد كده قاضي مستأنف، فلو انت الحكم مش عاجبك وعايز تستأنفه بتروح والنيابه كمان لو مش عاجبها تستأنف ونروح للمحكمه المستأنفه، وبعد كده عندك النقض في الجنح. في الجنايات النهارده القانون تعدل بقاله فتره قريبا، يعني بقى اول درجه الجنايات بقى كمان فيها جزئي وفيها مستأنف، بس الفرق ما بين الجنايات والجنح ان في الجنايات حكم اول درجه واجب النفاذ الا لو كان غيابي، تعمل عدد اجراءات وتحضر تاني قدام نفس المحكمه. في الجنح الا يعني في استثناءات ان اللي بتبقى مع التنفيذ حكم بيشمله التنفيذ من اول درجه، زي في السرقه مثلا بتنفذ من اول درجه، لكن المطلق او العام ان لا، اول حكم اول درجه ما بتنفذوش وبتستأنف تطلع قدام الدائره لما المستأنف يأيد عليك الحكم او يعدله بحبس مثلا مدته اقل تنفذه. طب وايه نوع القضايا اللي ممكن توصل للاعدام وينفذ؟ في جرائم كتير يعني زي اكترها قتل. علما القتل، تمام. وعندك ايه تاني في اعدام، في مخدرات الجلب من الخارج يصل للاعدام لو انت جايب بقى كميات من بره. لا يا راجل. ايه ده؟ والمخدرات عمري في حياتي كنت اسمع لا ده حرام ده والله، يعني بابلو اسكوبار لو انا كان اتشنق. يعني اللي جايب هيروين وجايب مورفين وبيجيبها من ده بره بيأذي الشباب فعلا. وبتاع، ما هي خلي بالك القانون المخدرات مقسم جداول على حسب التأثير المخدر، يعني في جدول اول وتاني وتالت ومقسمين على حسب يعني المخدرات فيها جنحة وجناية؟ المخدرات فيها جنحة وجناية، طب ايه كمان اللي وفي يوصل جناية فيها سجن وفي جناية فيها اعدام. انا فاكر الجلد؟ الاعدام ده اصلا قتل فقط. انا برضو عمري قلت ده تخيلت إن الحاجات هو المبالغ فيها. طب وايه تاني غير القتل والمخدرات؟ لا وحالات تانية كتير بس على فكرة مش كل القتل برضه في اعدام. لا انا اكيد لا انا قصدي القضايا اللي ممكن توصل، نوع القضايا اللي ممكن توصل للاعدام هي هو قصدي يعني ايه اللي عمها. بيخليها اصلا كمان فجأة ممكن حد يوصل لمرحلة لو قتل ليه اعدام؟ اشمعنى؟ قتل بطريقة معينة مثلا لا، وقتل كذا حد مثلا؟ لا بيبقى بقى ممكن دخل سروخ الطريقة له نفسها. 23 واحد. الطريقة طريقة اولانية مش مثلا العدد. لا، انت هنا النهارده لو انا قتلت مثلا القانون بيعتبر لو قتلت بالسم ده طريقه خسيسه، حطيت له سم في الاكل. بالايه؟ سم بالسم. خليها بقى سم بقى سم وخسيسة يعني ورشوة. خسيسة هي اللي تمام. رشوة. لا مع عرابي درويشي. لو قتلت بالسم عشان ما تزعلش دي طريقه خسيسه فعقوبتها الاعدام، طريقه يعني فيها انك ما فيهاش مواجهه، دي عقوبتها لو الاعدام. عقوبتها اعدام لو لا يا انت راجل، ايه ده انا قلت عشان ده اللي هيتسجن. اللي هو انت مش بتواجه يعني يا خسيس. لو انت مثلا بتتتبع او بتترقب، لو سبق الاصرار والترصد قاعد لواحد بقى مستنيه وقاعد ترتب له
شوف بيته فين وماشي وراه لحد ما رحت معاه، ده زي الطار اللي في قاعد له قدام الصعيد البيت وكده. قاعد مستني يوصل ده اعدام. ده اعدام. طب ما عايز ياخد حقه الراجل. يعني بص، هو الدفاع الشرعي الوحيد اللي ممكن تقوله لو هو بيدافع عن نفسه، لكن لو احنا كل واحد صحيح. فاكر اللي هو لما حد يخش على مراته مع حد تاني بيبقى من حقه يقتلهم. ده لسه القانون. هو ظرف مخفف، يعني بيقلل العقوبة، لأن القاضي بيدرك إن هو أو القانون، يعني الدستور أو المشرع لما جه حط القانون ده عارف طبيعة الراجل. وأنا بقولش ده صح ولا غلط، بس هو ده التفسير، إن هو طبيعة الراجل لو دخل لقى مراته في منظر زي ده مش هيستحمل، ممكن ساعتها تفكيره ما بقاش بس بيتحكم تفكير عليه، معتاد. يعني بيتعاقب، ولكن ان العقوبه بتبقى مخففه شويه. مظبوط. طب ولو الست دخلت بقى على الراجل ولقيته مع واحده تانية؟ تفرق بقى، يعني هي الست ملاش تخفيف، لان الست هنا راجل مثلا في واحده دوله اسلاميه، الراجل من حقه يتجوز اكتر من واحده. بس هو مش متجوز، هو بيزني. ما هي تعرف منين؟ يعني لاول وهله كده تعرف منين دي مراته؟ هتساله مراتك دي لا اترك. بص هو لا يعني انتوا مش فير. لا انا ما عجبتنيش. هتسالني لا على لا وجهه لا نظري لا لا، الشخصيه حقيات المرأة لازم اعلى من تبقى كده. يعني ايه يعني. خلي بالك، انت عارف ان الموضوع بتاع هي المرأة هي اللي بتحب بجنون اصلا. اه، عشان حته الجنون دي هي عشان كده. سكت انت في الحتة دي. لا انا موافق. انت عارف ان انا هتشلوح في الحتة دي يعني. موافق. لا والمرأة على فكره في قضايا كتير هي ظروفها على فكره بتبقى احسن بكتير من يعني لو متهمه ست ظروفها مختلفه احسن بكتير من الراجل. وحالات كتير تعاطف مع اتجاه المراه، اوقات كتير في ناس بتتظلم. يعني مش كل حاله انت بتقعد تقراها ان واحده طالعه على السوشيال ميديا بتقول ان فلان ده بيهددني بصور او بيعمل او حاجات، دي حالات كتير بتبقى في الاغلب صحيح، وانت بتتعاطف كبني ادم بطبيعه الحال مع المراه، لان هي الموقف الاضعف واللي ظروفها اصعب فبتتعاطف. هل ده معناه ان مفيش واحده بتبتز واحد وعايزه منه فلوس؟ كتير جدا. الكلام ده هتحاسب عليه يا محمد يا نجيب. انا بقول لك ستات البلد خلي بالك انا حكيت في الاول جزء ضد مع هيقلبوا المراه. عليك. انا بقول لك مش هيشوفوا غير الحتة اللي في لا على الاخر. فكره وسكش. هم مدركين ولا اكتر من هم هم عارفين بقى. بعض انت وعارفين ان موافق؟ ده انا مش موافق. انت انا موافق؟ معاك. معايا انا على الكنبه. حبيبي مع السلامه. لا انا شفت يا ريس بص احنا احنا انا شفت رجال احنا دلوقتي الحلقه دي اكتر من يعني الحلقه ال100 اه فاهم. فاحنا يعني لا المراه، وعلى فكره يعني وقانون الاسره مثلا ما هو مناصر للمراه. بتكلم يعني في ضمن الحاجات كان من ضمنها الاسره. هو الراجل ليه ايه يعني في القانون اكتر من ان هو يطلب ايوه رؤيه ايوه ويشوف ابنه في حته بره زي كده احب كلامك. بتاع. ايوه ملوش حاجه الراجل، قسم لكن اكتر قسم من يا كده محمد. يدفع نفقه ويترفع عليه قضايا وهي انا شايف ان برضو قانون الاسره ده محتاج، واظن ان هو حاليا في اطار التعديل. وقف هنا بقى خلاص. انت كنت ماشي كويس، وقف بقى خلاص، يعني اتعلم من اخطائك. يا محمد كان رايح برضه وعايز يعمل كده. والله على فكره خايف عليك. من ايه؟ تمسك شوط. بكلامك. شوط اتفضل. لا انا متمسك. اتفضل. واقول لك على اتفضل. حاجه، المايك معاك. موضوع الخلافات الاسريه دي المفروض ان هي تبقى بعيده عن المحاكم، وتنظيمها لازم يبقى ليه وضع مختلف عن التنظيم الحالي. والقانون حاليا بيتم مناقشته في اتجاه التعديل، لكن برضو الراجل ليه حقوق لازم ياخدها. يعني انت بتشوف حالات كتير، حتى مش عشان راجل، عشان طفل ما بيشوفش اهل ابوه، ما يعرفش عنهم حاجه، لمجرد وجود خلاف ما بين الاثنين، فهو الراجل ملوش غير رؤيه مره في الاسبوع ينزل يشوف ابنه في نادي ولا مركز شباب، ومره يجيبه ومره لا و10 لا. صح. ف... ففي حقوق لازم تنظم. مفيش تنظيم المبيت مثلا الا لو هي افرضت على نفسها الالتزام ده في عقد مستقل، مش هيبات مع ابنه، مش هيبات معاه. ففي لا هو اكيد بص، اكيد في من ناحيتين، في حاجات كويسه لهنا وكويسه هنا وغلط هنا وغلط هنا، كل ده اكيد. يعني في حته بالذات الاسره والحاجات دي، هو زي ما انت قلت في الاول، هو المفروض اصلا حاجات تتاخد بره المحكمه صراحه، لان هي اول ما بتخش جوه الدنيا بتعك عكه سودا. شيخ البلد اه لكبير العيله.
تعالوا لي انا رجل أحللكم من أهلها. مشاكلكم. ايه القضايا اللي كانت زمان كتيره وقلت دلوقتي؟ انا مش عارف ليه حاسس ان الطار لسه اكيد شغال لا، موجود ولا؟ موجود. اكيد طبعا. طبعا. ايوه اكيد انا فاهم، بس قصدي هل قل ولا عادي؟ لا، ما زال مستمر الطار طبعا، وده حاجه في يعني الطبع بتاع وعقوبته بتبقى مخففه بقى ب... لحجه الثقافه لا طبعا. ولا لا؟ لا، لا. ما فيهاش حاجه. طب وايه اكتر قضايا بتجيلك في الجنائي؟ انا عاده زي ما يعني قلت لك، القضايا التزوير، مش انت الاختلاس. كمحمد، قصدي في القانون، في العالم الجنائي عامه في مصر، ايه اكبر عدد من القضايا نوعها ايه؟ بص، حاليا مثلا يعني هو متغيره شويه. يعني انت عندك اوقات بتبقى الاغلب دايما في قضايا مخدرات، دي قضايا كتير موجوده. حاليا في الوضع الحالي في قضايا غسل الاموال والاتجار في العمله، التعامل في النقد، يعني دي منتشره جدا. مم. و... وبقيه القضايا بقى خلافات عامه كمان دلوقتي في البيزنس بقت كتير. حتى كمان بالذات لما تخش على نطاق الفاميلي بيزنس بقى ربنا الموضوع. غزك لو مم. يقول لك في البيزنس. لا، انا ما شفتها. انا معايا نمرته بقى. مش عارف ساعتها هيبقى انهي صف. اظن انت ذكي كفايه. طبعا. طبعا. عندك نظره اكيد. طبعا. اكيد. حر. هنتكلم في الموضوع شوف ده. بقى انت عايز تعمل ايه. لا، نتدخل ونوفق ونحل ان شاء الله بدون تبقى شيخ محاكم. البلد يعني. ايوه بالظبط. لا، بس ماشي. ده بقى كتير قوي. يعني الجزئيه دي وللاسف حتى مش بس شركاء، يعني شركاء واخوات، شركاء واولاد عم، شركاء وقرايب، بقى كتير جدا. اخويا حبيبي يا ابني، اخويا اخويا. غالبا ممكن يكون مرتبط بالظروف الاقتصاديه. لما طبعا. الدنيا بتقع بتبتدي الناس تبص على كل لما الناس بتبقاش مرتاحه ماديا ومش عارف يصرف على اهله وبتاع، بيبتدي لا، بس احنا بنتكلم برضو حتى على حاجات في ليفل الوحش. بعيد قوي عن الموضوع اللي هو مش عارف يصرف دي. ده جشع بقى. ممكن. اه هو الشيطان، هو الشيطان يعني. كانوا على هو طياره على فكره في خاصه. الاغلب زي ما انت بتقول بيبقى دايما في شيطان كده واحد في النص، هو اللي عامل السيناريو كامل، وهو اللي بينفخ في الموضوع. في حد تالت هنا. اهو. هو ده اصلا عنده شخصيتين. اوكي. عنده واحده كده بتهب فجاه. طب انا عن انا نفسي عن نفسي مرضي برضه. مرضي. طلعنا معلومات جميله وارجو ان الناس تكون استفادت تمام. منها ان شاء الله. ويا جماعه عندك قول لنا عندك نصيحتين أكل. 3 كده للشباب للكاميرا، عشان ايه الشباب اللي فاكر نفسه صايع وممكن يعمل حاجه وعمره ما هيتقفش ده. لا، هي دي جزئيه الصراحه بقى كمان للشباب الصغيره اللي ما بتبقاش مدركه قد ايه حجم الموضوع. يعني ما تفتكرش ان موضوع ساعة وان مثلا يبقى ماشي معايا مخدرات او انا ادخل في تجاره حاجه مثلا مش مشروعه وفاكر الموضوع بسيط وسهل. بص في اثره، يعني تاثيره دايما بيعديك انت، بيعدي الفرد للعيله والاخوات وللاخوات البنات سواء كانوا او ولاد. ف فعيد تفكير دايما قبل ما تاخد حاجه ممكن تاثر على مستقبلك انت الاول وبعد كده على عيلتك كلها. لان انا بشوف حالات كتير العيله بتدفع ثمن، حتى ما تقدرش تقول ان هو سوء تربيه اكتر من ان هو قدر في خلفتهم يعني. مم. بس كده. اي نصايح تانية للشباب المصري الصاعد؟ او للمحامين الصغيرين اللي طالعين. فرصتك اهي، العدسه بصالك وبتقول لك قول لي. لا، هو في نصائح كتير طبعا في المهنه، يعني انا لسه لحد دلوقتي بتعلم فيها. يعني والمهنه المحاماه دي دايما مهنه عمرك ما يعني هتموت وانت بتتعلم. تتعلم في مش بس ان هي مش مرتبطه بالمحاماه بس، هي مرتبطه بالمحاماه. لو ابنك قال لك انا مش عارف اطلع ايه، ابقى محامي ولا ابقى قاضي، تقول له ايه؟ دي كانت الخلاف الاكبر ما بيني وما بين والدي الله يرحمه. ما انا عشان كده قلت يعني هو دايما القضاه حاسس الحاجه الوحيده اللي يقدر يورثها لابنه ويأمن له بيها حياته هي المهنه، ان هو يبقى خلف ليه في نفس المجال. ودايما كان في زمان صوره يعني بالنسبه له لا بلاش محاماه، وهو دايما باصص لنوع معين من المحامين. وكان اللي ده احنا مش كنا باصين له في اول حلقه بالظبط. لكن ده مش واقع الحياه، والمحاماه مش كده. انا ابتديت المحاماه من وانا في الجامعه بسبب الخلاف ده، اللي هو من وانا صغير عمرك ما هتبقى محامي،
استنى التعيين لو جه ان شاء الله. طب لو ما جاش، فمن تانية جامعه وانا بجرب انواع المحاماه، بنوك ومكاتب، كلها تدريبات لحد ما وصلت للحته بعد التخرج حتى بكذا سنه الحته اللي انا عايزها. يعني جربت كذا حاجه في الاول، دي اللي عجباني وكملت فيها، لقيت مجال تاني كملت فيه. فهي انت بالنسبه لك المهنه دي لازم الناس تشوفها بطريقه مختلفه. للاسف هو في اتجاه دايما او حصل في الفتره الاخيره ان مهنه المحاماه دايما الناس بتشوفها بالصوره اللي انتوا عرضتوها في الاول، ودي مش حقيقه. مش احنا اللي عرضناها، ده التلفزيون اللي عرضها. ده حقيقي، وده كان الهدف، ان المهنه دي لسبب ما زمان، يعني مش عايزين ندخل في الجزء السياسي، المهنه دي كان ليها اثر في كل حاجه، كان اي حاجه دايما بتطلع من المهنه دي، فكان لازم المهنه دي ما يبقاش ليها نفس القوه اللي المفروض تبقى ليها. فالنهارده لا، النهارده المهنه حتى كمان في المسلسلات والحاجات دي ابتدت تتعرض بطريقه مختلفه. وحتى سواء بقى انا بتكلم على المحاماه او على النيابه، الاثنين كله كيان واحد. يعني ده بيكمل ده، مفيش حاجه اسمها ان المحامي دوره في المحكمه ومالوش دور في فترات التحقيق. الكلام ده مش حقيقي. انا معظم القضايا اللي بشتغلها بتخلص في التحقيق. لو انا بمثل متهم بتتحفظ اثناء فتره التحقيق. انت من اول يوم ايدك في ايد وكيل النيابه، انا بمدك باللي يساعدك، ولو وصلت لك الصح هو اكيد هياخد القرار الصح اللي هو نفس الاتجاه، ان مفيش مخالفه. لكن لو انت غبت وسبت بقى القضيه شغاله في النيابه وفي دماغك ان هي هتتحفظ لوحدها، مش حقيقي. ممكن يحصل، وممكن تتفاجئ ان انت في وضع قدام المحكمه محتاج ترجع تبتدي المحكمه معاك تحقيق، لازم تقنعها ان هي تعمل معاك تحقيق من اول يوم، يعني كأن القضيه دي ما اتحققتش عشان توصل. فهو كيان واحد، وهدفه في الاخر هو حمايه الناس، يعني صيانه حرياتنا. هي دي الهدف بتاعت الناحيتين. لا ده ينفع يشوف ان دي مهنه اقل مستوى، او العكس يشوف ان المهنه دي دورها مش او اتجاهها مش ماشي سليم. هما الاثنين واحد. احنا بس اللي في مصر اللي بنفرق ما بينهم. يعني في امريكا ده بيبقى وكيل نيابه بكره بقى محامي، ده العادي، مش العكس. هنا بالنسبه لك لا، اول ما تسمع ان في وكيل نيابه بقى محامي، اول حاجه تيجي في دماغك ان هو تم فصله، ده هو عمل مشكله وجابوه قالوا له تعالى امضي استقالتك وامشي، او عايز يقفش او عايز يقفل. ده الاتجاهين، لكن ان الاثنين واحد، الاثنين مش واحد. تحيا جمهوريه مصر العربيه. تحيا جمهوريه مصر العربيه. نورتنا يا متر. لا بس جدا، انا اتشرفت بيكم، اتمنى اكون الناس استفادت. انا اعرف بقى، هنشوف مع بعض. يعني اتمنى ان انت اظن يعني تبقى ايه رايك يا استاذ؟ المحامي بتاعنا ان شاء الله. اتمنى ربنا يبعدكم عني. جنائي ليه يبقى المحامي بتاعك؟ الشركه يابا ناوي على ايه؟ الله يخرب بيت جنائي يا ابني، جنائي. لا ما عندهم يا باشا، ده عندهم كل حاجه عشان نغسل اموال، عشان عندهم انت رايح انت في الغسل بيمثلوا الشركه عندنا. يعني احنا ممكن نعمل لكم العقود بتاعت الشركه، التعديلات، ما نحتاجش ان شاء الله، ما نحتاجش محامين. عقود وفلوس. لا ما ينفعش، لازم. ما انت لو ما عملتش ده هتجيلي انا في الاخر. ماشي، يلا هات لي العقد يا ابني.